السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم دهشان حسن دهشان، ودي ميعادنا في حلقة جديدة من حلقاتنا اللي بنسجلها في فارما تيوب من كتاب فارما جايد. حلقتنا النهارده هي الحلقة رقم 49 بداية من فارما تيوب، الحلقة رقم 12 بداية من جزء السنترال نيرفس سيستم. ابتدينا مع بعض جزء السنترال نيرفس سيستم وقسمناه إلى 3 أجزاء رئيسية. أول جزء رئيسي وهي موضوعات السايكاتري ودي انتهينا من شرحها. تاني جزء رئيسي وهي موضوعات النيورولوجي، والنهارده حلقتنا هي آخر موضوع لينا في موضوعات النيورولوجي. الجزء الثالث واللي هنبدأ بيه حلقتنا القادمة إن شاء الله وهو جزء سبيسيفيك ايجنتس، عبارة عن مجموعات من الأدوية بتشتغل على السينيس، مجموعات دوائية بتشتغل على السينيس. أول مجموعة دوائية هنتكلم عليها هنشرحها إن شاء الله في الحلقة القادمة. يبقى حلقتنا النهاردة هي آخر حلقة لينا في موضوعات النيورولوجي. حلقتنا النهاردة بعنوان الهيدك أو الصداع. طبعا موضوع مهم جدا. هنتكلم في البداية كأوفر فيو، هنعرف تقسيمة الصداع ازاي بيتقسم، وبعدين هنتكلم عن انواع من الصداع هنتكلم عليها بديتيلز وتفاصيل. الانواع دي هنعرف ازاي نفرق بينها، ويمكن حديثنا النهارده عن الادوية اللي بتستخدم. الأدوية معظمها شرحناها في الحلقات السابقة فمش هنتعب قوي، ولكن اللي هنستفيد بيه في حلقتنا النهاردة أو الجديد علينا في حلقتنا النهاردة إن احنا هنعرف الأنواع دي ونتكلم عليها بالتفصيل شوية. حلقتنا النهاردة بتسجل بتاريخ 24/3/2016. تعالوا بينا نبدأ أول سلايد معانا وهنتكلم عن الهيدك كأوفر فيو. أول سلايد معانا شايفين مع بعض صورة كاريكاتير اترسمت سنة 1819. صورة الكاريكاتير لو ركزنا فيها بتوضح الآتي، بتوضح إن رجل كبير ادلت يعني قاعد، ولكن في زي كائنات ممكن شياطين بيعبروا عن الشياطين، شكل الشيطان او الكائنات دي ماسكه ادوات حاده وبتضرب في دماغه او بتخرم في دماغه او بتكسر في دماغه. زي ما احنا شايفين الكاريكاتير بيوضح قد ايه الشخص ده بيعاني من ألم في الدماغ نتيجة الكائنات اللي شغالة دي. الكاريكاتير بيوضح، بيحاول يعبر عن الحالة اللي بيعاني منها مريض الصداع. يمكن مرض الصداع مش أول مرة يذكر في الكاريكاتير ده، لا ده ذكر قبل كده بكتير بسنين سابقة في عند القدماء المصريين. في ورق البردي كان بيتكلموا عن صداع اللي هو المايجرين اللي هو الصداع النصفي، اتكلموا عليه وذكر في عصور سابقة كثيرة. ولكن يمكن في العصر الحديث اللي احنا فيه ابتدوا يفهموا مفاهيم شوية عن الأنواع دي او الصداع، ويعرفوا اسبابه ويعرفوا يتكلموا عن العلاجات ويعرفوا الكلام ده كله. ده اللي احنا هنتكلم عليه في حلقتنا النهارده. يبقى الهيدك ده ممكن يتقال عليه موضوع اسم اخر وهو سيفالجيا. سيفالجيا هو الصداع، ايضا بيعبر عن نفس الاسم سيفالجيا او هيدك. عباره عن ايه الهيدك ده؟ عباره عن الم في الراس او الرقبه، الم بين في الهيد او النك في الم في الراس او الرقبه. ده كده تعريف عامه عن الموضوع. الهيدك ده ممكن يأثر على حياة الشخص، مش هيأثر، هيأثر عليه، هيأثر على علاقته وهيأثر على التوظيف بتاعه. ممكن يقعد في البيت كده عنده صداع ما راحش الوظيفة بتاعته، ممكن لو عنده صداع كرونيك ممكن يقعد بالشهور قاعد في البيت من الألم بتاعه، فممكن يأثر على وظيفته ويأثر على علاقاته. ده من ضمن التأثيرات المجتمعية بتاعة الصداع على الشخص. طبعا الصداع حصل، يعني الصداع ما هوش نوع واحد، أنواع كتيرة وعملوا له كلاسيفيكيشن كتيرة بصراحة، ولكن هو اكتر كلاسيفيكيشن معترف به هو الكلاسيفيكيشن اللي اتقدم من الانترناشونال هيدك سوسايتي. فبالتالي هيبقى موضوعنا النهارده في الكلاسيفيكيشن عن الكلاسيفيكيشن اللي اتقدم من المنظمه دي اللي هي الانترناشونال هيدك سوسايتي اللي هي الاي اتش اس. يبقى حديثنا كله سواء كان هنتكلم على الدايجنوستيك كرايتيريا هتبقى من الاي اتش اس او الكلاسيفيكيشن هيبقى من الاي اتش اس، لان دي اكتر منظمه معترف بيها دوليا، او المنظمه الدوليه الرئيسيه والاساسيه اللي معترف بيها عند ناس كتير جدا. والكثير من الكتب والكثير من الدكاتره او الدكاتره التشخيصيين بيمشوا على الداتا اللي بتوفرها الانترناشونال هيدك سوسايتي من عن طريق الكلينيكال ترايلز اللي بتعملها. طيب، علاج الصداع بيعتمد على الكوز بتاعه، المسبب بتاعه، ولكن في الغالب المعظم بيتم علاجه بالأدوية المسكنة. طيب، حوالي نصف الأدلت بيعانوا من صداع في السنة، يعني في خلال السنة نصف السكان الأدلت بيعانوا من صداع. طبعا احنا بنتكلم على نصف السكان أو نصف البشرية بيعانوا من الصداع في خلال السنة، سواء أي نوع من أنواع الصداع. ده بالنسبة كأوفر فيو عن الديزيز. هنتكلم بقى على الكلاسيفيكيشن. عايز اقول لكم ان في اكتر من 200 نوع من انواع الصداع. يعني الموضوع ما هوش سهل زي ما انتم متخيلين، ولكن احنا هنحاول نتكلم عن انواع رئيسيه واساسيه. يبقى حوالي اكتر من 200 نوع من انواع الصداع
في منهم الضار وفي منهم الغير ضار، في منهم اللي بيأثر على حياة الشخص ايضا وفي منهم الغير ضار. تمام. التقسيمه بتاعه الصداع هنقول عليها من الانترناشونال هيدك سوسايتي لما نزلت تقسيمه الصداع في الفيرست اديشن، وبعدين رجعت عملت سكند اديشن لحاجه اسمها الانترناشونال كلاسيفيكيشن اوف هيدك ديس اوردرز، ده السكند اديشن وده اخر اصدار عملوه عن التقسيمه. فاحنا هنتكلم عن اخر اصدار من تقسيمتهم هم. تمام. بيقولوا ايه؟ بيقولوا ان الصداع ده يتقسم الى رقم ايه؟ البرايمري هيدكس. البرايمري هيدكس يمكن احنا عارفين كلمه برايمري يعني مفيش سبب رئيسي، سواء كان مرض او اي سبب رئيسي هو اللي مخلي الصداع ده يبقى صداع. يعني هنتكلم على البرايمري هيدكس ان هو اساسي كده صداع بدون اي سبب، مفيش ديزيز هو اللي مخلي الديزيز ده هو اللي خلى الصداع ده يجي، يبقى هو لوحده كده برايمري. اما السكندري بيبقى السبب الرئيسي للصداع ده هو ديزيز، هو حاجه ثانيه هي اللي جايبه الصداع. يبقى البرايمري هيدكس ده اللي هو الصداع الاساسي او الرئيسي بدون اي اسباب مرضيه، وده بيمثل حوالي 90% من انواع الصداع كلها. يبقى انواع الصداع كلها 90% منهم برايمري. اول نوع من الانواع البرايمري ودي هنتكلم عليها بالتفصيل، يعني هنشرحه بالتفصيل، اللي هو اول نوع اللي هو المايجرين، وده بيمثل في امريكا 18% من اصابه من معدل اصابه عند السيدات و6% معدل اصابه عند الرجال. طبعا النسبه دي هتختلف عالميا، في امريكا النسبه بتختلف شويه في الصداع النصفي، عالميا يمكن النسبه ايضا في السيدات اكثر من الرجال ولكن مش بالنسبه دي، والكلام ده هنعرفه طبعا لما نيجي نشرح المايجرين، هنشرحه في حلقتنا النهارده بالتفصيل وكل حاجه هنشرحها فيه. ده اول نوع. تاني نوع برايمري وهو التنشن تايب هيدك، وده اشهر نوع في البرايمري، يعني ده الموست كومن، وده في امريكا 88% سيدات و69 رجال. تالت نوع وهو الكلاستر هيدك، وده نادر 2.2% عالميا، ده تالت نوع اللي هو الكلاستر هيدك. الثلاثه دول هنشرحهم بالتفصيل ولكن احنا لسه بنعمل كلاسيفيكيشن دلوقتي. طيب رقم 4 انواع اخرى. الانواع الاخرى دي احنا مش هنشرحها، يمكن هنشرح اخر نوع ده ولكن احنا مش هنشرحهم، ولكن هنقول شويه معلومات اللي هي المعلومات اللي هنقولها دي، لان احنا اتفقنا ان انواع كتيره جدا من انواع الصداع. الانواع الاخرى من البرايمري في حاجه اسمها البرايمري ستيبنج هيدك، وده عباره عن حاجه كده فجاه كده زي نغز في الراس كده، بين الم نغز كده في الراس بشكل مفاجئ، وده ناتج عن مفيش اي سبب عضوي او اي سبب في الكرانيال نيرفز او اي سبب في الاستراكشر في النيرفز او في البرين هو اللي عامل السبب ده، وده من النوع ده بيطلق عليه برايمري ستيبنج هيدك. ده اول نوع. تاني نوع البرايمري كاف هيدك، وده النوع ده لما الواحد بيحس بصداع لما بيكح، بعد الكحه كده بيحس بصداع، وده ما ايضا نوع غير ناتج عن اي ديزيز او انتراكرانيال ديس اوردر، بيسموه البرايمري كاف هيدك. في نوع اخر وهو بيسموه البرايمري اكزيرشنال هيدك، وده النوع بيجي بعد الاكسرسايز، في صداع الشخص لما بيعمل اكسرسايز كتير بيحس بصداع ده، وده بيبقى مواظب عليه باستمرار، ده بيسموه الهيدك ده برايمري اكزيرشنال هيدك. في نوع اخر وهو البرايمري هيدك اسوشيتد ويز سيكشوال اكتيفيتي، يعني بعد السيكشوال اكتيفيتي الشخص بيحس بصداعه ده على طول مستمر معاه، فبيسموا النوع ده برايمري هيدك اسوشيتد ويز سيكشوال اكتيفيتي. في نوع اخر هو هيبنيك هيدك، وده بيبقى صداع بيخلي الشخص يقوم من النوم، هو نايم من الصداع بيقوم من النوم وبيعاني من الصداع ده اثناء النوم، ده بيسموه هيبنيك هيدك. نوع اخر هو البرايمري ساندر كلاب هيدك، وده نوع من انواع الصداع القويه او الشديده اللي بتظهر معاها في تمدد في انيوريزم في الاوعيه الدمويه في السريبرال، او ممكن يبقى تمزق في الاوعيه الدمويه اللي في السريبرال. في نوع اخر وهو يسمى هيميكرانيا كونتينيو، وده من الانواع القويه ايضا، انواع الصداع القويه، يعني من انواع الصداع الشديده اللي بتبقى يونيلاترال. يعني ايه يونيلاترال؟ لان المصطلح ده هيستمر معانا في حلقتنا. يونيلاترال يعني في نصف الوجه، في نصف واحد. بايلاترال يعني ايه؟ يعني في النصفين. يبقى الصداع في الوجه عامه في النصف ده، النصف الايمن والنصف الايسر. اما يونيلاتر بيبقى في نصف واحد، يبقى الصداع ده بيبقى بريزيستنت، يبقى مستمر بشكل كبير في نصف الوجه وما بيستجيبش لاي علاج غير الاندوميسازين. ده من نوع من انواع الدواء ده اللي هو الاندوميسازين، نوع من انواع النون سترويدال انتي انفلاماتوري دراجز، وده بيسموه هيميكرانيا كونتينيو. في نوع اخر بيسموه نيو ديلي بريزيستنت هيدك، وده من الانواع الكرونيك او الانواع الصداع الكرونيك اللي بتستمر فتره كبيره، ده هنشرحه، يعني هنقول معلومات عنه في حلقتنا ايضا من ضمن الانواع اللي هنشرحها. ده الانست بتاعه اقل حاجه بيفضل مستمر كده، الانست بتاعته 3 ايام من الصداع المستمر، ده بيسموه نيو ديلي بريزيستنت هيدك. بعد كده هننتقل الى السكندري هيدكس. السكندري هيدكس بتبقى دينجرس عن البرايمري، وبتبقى ناتجه عن سبب
اولي. السبب الاولي ده هو اللي مدي او مسبب الصداع رقم 5. ليه رقم 5؟ لان رقم 4 كنا انتهينا بالاذر برايمري هيدكس. الانواع دي كلها سب تايبس من النوع رقم 4. يبقى النوع رقم 5 هو ده، وده التقسيمه بتاعتهم كده، يعني النظامه هي اللي مقسمه بالطريقه دي. رقم 5 صداع ناتج عن تراما في الهيد او النيك. دي رقم 6 صداع ناتج عن الكرانيال ديس اوردر او السيرفيكال فاسكولار ديس اوردر، سواء كان كرانيال نيرف او الفاسكولار في المخ. رقم 7 صداع ناتج عن نون فاسكولار انتراكرانيال ديس اوردر. رقم 8 صداع ناتج عن حد بياخد ادويه حصل له ويزدرول منها، سبستانس ويزدرول. صداع ناتج عن انفكشن، عن عدوى. صداع ناتج عن ديس اوردر اوف هيموستيزيس، الامراض بتاعه الهيموستيزيس. صداع ناتج عن رقم 11 صداع ناتج عن او فيشيال بين، الم في الوجه، مش لازم يبقى في الراس، عامه في منطقه الشعر، لا في الوجه، في منطقه زي مثلا الصداع الناتج عن الجيوب الانفيه في المنطقه اللي في حوالين الانف، يعني او بيسموه الفيشيال بين، يعني الم في منطقه الفيشيال الوجه. ده بيبقى ناتج عن ايه؟ ناتج عن مشكله في الاي او في النك او في الاذن او في النوز، زي او الساينس او اللي هي التهاب الجيوب الانفيه، او في السنان، الم السنان ممكن يعمل صداع، او في البق. اي مشكله بقى في الحاجات دي، اي مشكله في الحاجات دي ممكن يؤدي الى صداع. ويمكن النوع ده هنتكلم عليه ايضا من ضمن الانواع اللي ممكن يعني بتقابلنا كتير. النوع رقم 11. النوع رقم 12 صداع ناتج عن السايكاتريك ديس اوردر. رقم سي كرانيال نيورالجيا. يعني ايه كرانيال نيرف؟ الكرانيال نيرف ده نيرف كبير كده في البرين، متشعب منه نيرفز اخرى في البرين. لو حصل فيه نيورالجيا، في الم في الكرانيال نيرف ده، بيبقى ده اللي هو الكلاس ده، او الفاشيال بين او اذر هيدكس، ده اللي هو الكلاس اللي هم مقسمينه. رقم 13 من الكلاس ده الكرانيال نيورالجيا او سنترال كوز اوف فاشيال بين. فاشيال بين السبب بتاعه سنترال نيرف في السنترال او برين، نيرف في البرين او نيرف تابع للكرانيال نيرفز. طيب رقم 14 اذر هيدك، نوع اخر، او كرانيال نيورالجيا او سنترال او برايمري فاشيال بين. دي كده انواع اخرى، دي كل التقسيمه بتاعتهم. طيب اتفقنا ان احنا هنشرح من التقسيمه دي ايه؟ هنشرح منها المايجرين، وده اللي هيبدا معانا في السلايد اللي بعد دي على طول. هنشرح بقى المايجرين. يبقى احنا كده لغايه دلوقتي احنا لسه بنجمع حلقتنا عشان نفهم، احنا عاملين زوم اوت عن الموضوع كده، نعرف الانواع كلها ونعرف الدنيا ماشيه ازاي، وبعدين لما نيجي نمسك النوع هنمسكه ونتكلم عليه بتفاصيل. يبقى هنتكلم على المايجرين، وده نوع برايمري. وبعدين هنتكلم بعد كده على التنشن تايب هيدك، وده اشهر نوع من انواع البرايمري او اشهر نوع عامه. وبعدين هنتكلم عن الكلاستر هيدك، يبقى الثلاثه دول برايمري اهم. وبعدين هنتكلم على نوع من اللي هو النيو ديلي بريزيستنت هيدك، ده اللي هو هنتكلم عليه، اللي هو نوع من انواع البرايمري اللي هو الاذر برايمري، ده نيو ديلي بريزيستنت هيدك ده. وبعدين هنتكلم يعني شويه على النوع اللي هو ليه علاقه بالم السنان او الم الجيوب الانفيه وكده، هنتكلم شويه معلومات، وفي النهايه هنجمع الحلقه بتاعتنا. يبقى نبدا باول موضوع معانا وهو المايجرين. تعالوا بينا نتكلم على المايجرين. المايجرين وهو الصداع النصفي، باللغه العربيه يسمى الصداع النصفي. المايجرين وهو برايمري هيدك، والكلام ده عرفناه طبعا. وبيتميز بريكارنت هيدك، يعني هيدك بيحصل باستمرار، ودرجته من مودريت لسيفير. ودي كلمه مهمه جدا، انك تعرف درجه الديزيز من مودريت لسيفير، يبقى ما فيش مايلد هنا. دي اول حاجه. طيب الكلمه دي مشتقه من ايه؟ مشتقه من كلمه يونانيه بيسموها هيميكرانيا. طيب هيمي دي معناها بالانجلش يعني هاف، نص، وكرانيون دي معناها سكال، يعني نصف السكال، او معناها ان الالم في وان سايد من الهيد. يبقى الالم زي ما احنا شايفين بالمنطقه الحمراء دي في نصف الراس. طيب يمكن بدايه التعرف على المرض ده كان ان المرض هو بيحصل في نصف الراس، فلذلك اطلقوا عليه الصداع النصفي. يبقى ده في البدايه. ولكن في بعض الحالات هنعرفها ان في بعض الحالات بيبقى الصداع عندها في الناحيتين، مش الناحيه واحده. ولكن التسمية بتاعت المرض وبناء الأساسي للمرض لما تم التعرف عليه إن هو بيجي عند في نصف الرأس، فلذلك كل حاجة اتبنت عليه كاسم وككل حاجة اتبنت عليه إن هو صداع نصفي. ولكن في بعض الحالات ممكن يبقى الصداع عندها في الناحيتين، ولكن الغالب والمعظم في الناحية الواحدة، وده اللي ظهر في البداية خالص أثناء التعرف على الديزيز، وده السبب التسمية بتاعت الديزيز نفسه. طيب دي أول حاجة. طيب يبقى هو بيشمل في الغالب نصف الرأس في الألم. طيب الألم من مودريت لسيفير، الكلام اللي أنا بقوله ده كلام مهم جدا. طيب
تالت حاجة مهمة بقى ان هو بيستمر من 4 ساعات الى 72 ساعة، يعني من 4 ساعات ل3 ايام. احفظها كده، من 4 ساعات الى 3 ايام. دي حاجة ايضا مهمة. طيب في بعض الحالات مش كتير، يعني حالات بسيطة من الناس بيحصل لهم حاجة اسمها او بيحسوا بحاجة اسمها الورنينج ساينز او الأورا دي المصطلح ده عرفناه في الحلقة اللي فاتت. الأورا دي او الورنينج ساينز علامات تنبيهية بتقول لهم ان في حاجه هتحصل لك، اتاك هتيجي لك كمان شويه. يبقى الاورا دي عباره عن علامات تنبيهيه بتيجي عند بعض الحالات، مش الغالب، خلي بالكم، بعض الحالات بيظهر عندهم علامات تحذيريه ان الاتاك هتيجي لهم. الاتاك اللي هي ايه؟ اللي هي نوبه الصداع النصفي، لان الصداع بيبقى عباره عن نوبه كده بتستمر سواء كان مودريت او سيفير. زي ايه العلامات دي؟ زي بيشوف ضوء كده بيلمع كده قصاده، او بيبقى عنده زي الاضاءه عنده مش مظبوطه في العين، مش شايف كده حاجه مزغلله، او ممكن يبقى يحس احساس، مجرد احساس، ولكن الفيجوال بتبقى اكتر. العلامات التنبيهيه والتحذيريه في الرؤيه بتبقى اكتر. وممكن بقى يحس بوغز في الرجل او في الاصابع او في الايد، يعني في الذراع، يعني ده كلها من العلامات التحذيريه. ولو في علامه من العلامات التحذيريه بتجيله، هو على طول بتفضل في الغالب مواظبه معاه. يعني لو في كيس حاله عندها صداع نصفي من النوع اللي بيجي له علامات تحذيريه، في الغالب العلامه دي بتفضل مستمر معاه. يبقى هو بيفكر، بيعرف كده وبيركز فيها، فبالتالي بعد كده بيبقى عارف، بيبقى عنده خبره ودرايه، فبيبقى عارف بعد كده ان دي علامه تحذيريه وبيعرف الكلام ده كله. ده بالنسبه لكلمه اورا، يبقى دي كلمه مهمه. طيب المايجرين موست كومن في الومن عن الرجاله، والعلاقه بتاعته في ان هو ليه علاقه جينيتك، في جينيتك فاكتورز بتلعب دور مهم جدا في ظهور هذا المرض. طيب ايضا في حاجه مهمه ان التغير الهرموني بيلعب دور مهم جدا في المايجرين ايضا، وده هنعرفه بعد كده. طيب البريفالنس بقى، عالميا حوالي 15% من السكان عندهم المايجرين، نسبه كبيره جدا. طيب في امريكا 18% سيدات و6% رجال. ممكن النسبه دي تختلف في عالميا او كدول اخرى تختلف النسبه دي، ولكن في امريكا النسبه متحدده بشكل دقيق، 18% رجال سيدات و6% رجال، طبعا نسبه كبيره. طيب في الاطفال حوالي 1.7% الناس، الاطفال اللي عندهم 7 سنين، 3.9% في الاطفال من 7 ل 15 سنه. تمام، ده بالنسبه للاطفال. طيب بيظهر امتى الصداع النصفي؟ النوبات بتاعته بتبدا تظهر من سن 15 لسن 24 سنه، والفريكونسي بتاعته او درجه ظهوره بشكل مستمر، او الاتاك بتيجي بشكل مستمر في سن من 35 ل 45 سنه. دي كلها ارقام مش هتحفظها طبعا، ولكن بتوضح لك اهميه الكلام اللي احنا بنقوله او المرض اللي احنا بندرسه دلوقتي. طيب ده بالنسبه للاوفر فيو. طب هنيجي نتكلم دلوقتي عن حاجه اسمها المايجرين ستيجز او الفيسز. يعني ايه؟ يعني مراحل المايجرين. الكلام ده ممكن ينطبق على معظم الناس، يعني مش لازم ان الحالات كلها تحصل لها الستيجز دي، الخطوات دي 1 2 3 4، ولكن في الغالب الخطوات دي كلها بتبقى في الغالب كده، ولكن كلهم بيجي لهم البين اتاك الخطوه رقم 3 او المرحله رقم 3 عند كل المرضى بيجي لهم المرحله رقم 3. 60% بيجي لهم المرحله رقم 1، بيمر بالمرحله رقم 1. 15% بيمروا بالمرحله رقم 2. كلهم بيمروا بالبين اتاك، عشان كده هم كلهم مصابين بالمايجرين. البعض منهم بيمر بالمرحله رقم 4. يبقى هم كم مرحله؟ 4 مراحل. مش شرط الكل يمر بيها، ولكن 100% بيمر هنا، 60% بيمر هنا، 15% هنا، البعض بيمر هنا. ده كده عامه عشان تبقى فاهم الدنيا ماشيه ازاي. يبقى هنا في خطوات للمايجرين، حاجات كده هتحصل في المايجرين ستيجز، مراحل هيمر بها المريض. طيب اول مرحله هي البرودورم، ودي ب 60% من المرضى بيمروا بالمرحله دي. دي بتيجي قبل الاتاك، قبل المايجرين، قبل الوجع، قبل الصداع من يوم الى يومين. يبقى قبل الوجع او الصداع اللي هيجيله ده من يوم الى يومين هيحس بايه؟ ممكن يبقى عنده امساك، توتر، اكتئاب، شعور بالسعاده، عايز ياكل بنهم وبياكل بشكل كبير، عنده ياونج ده يعني التثاؤب، يقعد يتثاوب بشكل غير كنترول، مش متحكم في التثاؤب بتاعته. تمام، دي كلها ممكن تجي له. حالات دي كلها ممكن بتختلف من شخص لشخص، ممكن تجي له من يوم الى يومين قبل الصداع نصفه، مش لازم كل الحالات، لا ده حوالي 60% بيجي لهم الكلام ده. دي اول ستيج. طيب تاني ستيج وهي الاورا دي مش لازم كله، ولكن 15% من الحالات بيجي لهم الاورا دي، اللي هي الورنينج ساينز، اللي هي العلامات التحذيريه.
قبل الصداع بقد ايه؟ من 20 ل 60 دقيقه. يبقى قبل الاتاك من 20 ل 60 دقيقه بيجي لهم العلامات التحذيريه دي، اشهرها الفيجوال ديستربنس، واشهرهم ان هو بيشوف كده حاجات مضيئه، او لو في يافطه مضيئه فيها انوار كده بيشوف ان اليافطه دي لو هي خط مستقيم بيشوفها في بشكل زجزاج او شكل متارجح. دي اشهر العلامات التحذيريه. بعد كده ممكن يبقى في علامات اخرى، ممكن بعض الناس تحس في وغز في الذراع او في الرجل، او مشكله في التحدث. ولو الشخص حس بحاجات من الحاجات دي، لو جات له النوبه اكثر من مره، بيبقى هو عنده الخبره والدرايه ان دي حاجه اسمها اورا وورنينج ساينز للبرين للمايجرين، ومش لازم كل الحالات يجي لها الاورا دي. ده بالنسبه للمرحله رقم الثانيه. المرحله الثالثه اللي الكل بيمر بيها وهي البين اتاك، التي تستمر من 4 ساعات الى 3 ايام. انا قلت لكم المعلومه دي مهمه، والكلام ده يتحفظ يا جماعه عشان نركز مع بعض كده ونحاول نلم الدنيا. يبقى من 4 ساعات لكام؟ ل3 ايام. هي الاتاك بتاعته ايه؟ من كام؟ من ايه لايه؟ من مودريت لسيفير. والكلام ده لوناه قبل كده، مش هنقعد نلون فيه. تمام؟ من مودريت لسيفير. البين بيبقى فين؟ في الوان سايد او البوث سايدز. يبقى في الوجهين، في النصف الوجه او الوجهين، مش زي ما هو كان متعرف عليه او البعض كان فاهم. ممكن الحالات يجي لها في الوان سايد، او البعض يجي لها في الناحيتين. ما نقدرش نقول ان كل الحالات وان سايد، ولكن ممكن نقول في الغالب وان سايد. يبقى هو الصداع النصفي كاسم هنا بيختلف الدنيا شويه. تمام؟ طيب ده بالنسبه للمكان بتاع البين. طيب الشكل بتاع الالم عباره عن ايه؟ الالم نفسه عباره عن ايه؟ عباره عن pulsating او throbbing. دي كلمه مهمه جدا تضاف الى الكلمات المهمه. يبقى الالم عباره عن الم نبضي. يبقى الالم نبض، بيحس بالنبض كده. تمام؟ الشخص ده ممكن يبقى سنسيتيف لللايت والساوند. يعني ايه سنسيتيف؟ يعني الاضاءه القويه تضايقه قوي وتزود الاتاك. لو في كده صوت مزعج يضايقه قوي ويزود الاتاك. طيب الشخص ده ممكن يبقى عنده نوزيا او فوميتنج. دي كلها كلمات مهمه جدا جدا لسه هنقولها ونركز عليها تاني. طيب دي رقم 3، الستيج رقم 3. الستيج الاخيره رقم 4 البعض ممكن يمر بيها، ان هي بعد الاتاك بعده ايام ممكن الشخص يبقى عنده cognitive difficulties او بعض المشاكل في الجي اي، او تغير في المود، او ضعف كده عام عنده بيستمر لبعض ايام قليله بعد الاتاك، ومش شرط ان الحالات كلها تمر بيها. ده بالنسبه للمايجرين ستيجز. بعد كده هنتكلم على symptoms and signs. هنتكلم على التيبيكال symptoms. يعني ايه تيبيكال؟ يعني علامات او السيمتومز الاساسيه والتيبيكال، ولكن ممكن يبقى احد الاعراض ما يبقاش موجود، زي الاورا مش شرط يبقى عند كل الحالات. تمام؟ يبقى احنا هنتكلم كتيبيكال symptoms للمايجرين. اختصرتها كده باختصار ممكن يسهلها عليك كتحفظها. اختصار تي في اللي هو تي في اون اس دي. تي في اون اس دي. طيب التي وهي throbbing او pulsating pain، ألم نبضي من مودريت لسيفير. دي أول حاجة. تاني حاجة الفي visual disturbances اللي هي الأورا، ودي بتمثل عرض من نوع من أنواع الصداع النصفي، لأن الصداع النصفي فيه منه أنواع، اللي هو الكلاسيكال مايجرين بيسموه مايجرين ويز أورا، لأن هو معاه أورا. مايجرين ويز أورا. هنعرف إن في نوع آخر اسمه مايجرين without أورا، ده هنعرفه في السلايد اللي بعد دي. طيب يبقى ده التي في. اون بقى one sided head pain، ده عند المعظم اللي هو بنسميه unilateral. يبقى unilateral ده كمصطلح هيتكرر معانا في حلقتنا، معناها ان في نصف واحد unilateral. اما ممكن بعض الحالات يبقى الصداع عندهم في الناحيتين يبقى bilateral، بعض الحالات some. طيب ده او الان nausea or vomiting. nausea عند 80% من الحالات والvomiting عند 50%، يبقى الاثنين are very common. اس دي sensitive to light and sound. الناس دي بيبقى عندها حساسية من اللايت والساوند، وده حاجة مشهورة. ديزنس ايضا هي من المشهورة. يبقى لما اقول لك السيمتومز او التيبيكال سيمتومز تبقى انت عارف وفاهم. طب تعالوا بينا ننتقل الى نوع سلايد جديدة وهنتكلم فيها على الانواع بتاعة المايجرين، وهنعرف ازاي نشخصها، نعرف الدايجنوستيك كرايتيريا اللي احنا هنقدر نشخص بيها. طيب الكلاسيفيكيشن. اول نوع وهو المايجرين without اورا، وده اللي بيمثل نسبة كبيرة، حوالي 80% من انواع الصداع النصفي. 80% من انواع الصداع من الحالات بتاعه الصداع النصفي ما عندهاش اورا. اللي بيسموه نوع اخر او بيليه اسم اخر الكومن مايجرين، عشان هو ده النوع المشهور عند 80%، وده ما فيهوش اورا. طب الدايجنوستيك كرايتيريا بتاعته اللي هي بيسموها ايه؟ 5 4 3
1 كرايتيريا. 5 4 3 2 1 اسمها كده، 5 4 3 2 1 كرايتيريا. ودي مش احنا اللي عاملينها ولا حاجه، دي منظمه الاي اتش اس الانترناشونال هيديك سوسايتي هي اللي عاملاها، والكل بيمشي عليها كدايجنوزس، كخطوات تشخيصيه للناس اللي هم عندهم مايجرين وزاوت اورا. اسمها ايه؟ 5 4 3 2 1 زي خطه كده. طيب 5 اللي هي ايه؟ اللي هي 5 or more attacks، 5 او اكتر من الاتاكس في خلال قد ايه؟ في خلال 4 hours to 3 days. يبقى 5 4 3 من ايه؟ مش قلت لك احفظها 3 ايام اهي، من 4 ساعات الى 3 ايام. يبقى من 4 ساعات ل 3 ايام يبقى في 5 او اكتر من الاتاك. نركز، يعني البين هيحصل الوقت بتاعه من 4 ساعات ل 3 ايام، دي المده دي لازم يحصل فيها اكتر من 5 هجمات. تمام؟ بدون علاج طبعا، لو في علاج لا هيلخبط لي في الدياجنوز. الكلام ده كله بدون علاج. طيب دي 5 4 3 2 بقى اللي هي ايه؟ 2 or more of the following. اول حاجه unilateral يعني one sided head pain، دي اول حاجه. طيب تاني حاجه pulsating، يبقى انا عايز 2 اجمع 2 من الاربعه دول، لازم اجمع 2 من الاربعه دول. اول حاجه unilateral، تاني حاجه pulsating الالم pulsating والكلام ده عارف. تالت حاجه moderate to severe. رابع حاجه بيحصل له اجريفيشن لما يحصل فيه ان هو بيشتغل الفيزيكال اكتيفيتي العاديه، يعني بيتمشى طالع السلالم، لما بيعمل الكلام ده الاتاك بتزيد. طيب لو اتجمع الاثنين من الثلاثه يبقى انا كده عامل علامه صح على الدايجنوزس. بعد كده عشان اكمل الدايجنوزس 5 4 3 2 1 1 اللي هي ايه؟ one or more of the following nausea and or او مع، يعني سواء نوزيا وفوميتنج مع بعض، او دي او دي او دي، نوزيا اند اور فوميتنج. دي اول حاجه، يبقى لو توفرت ماشي، او ما توفرتش يبقى واحده من الثانيه لازم تتوفر معايا، اللي هي sensitive of post light، اللي هي الايه؟ يعني هو لو عنده حساسيه من الضوء اللي بيسموها فوتوفوبيا، او من الساوند اللي هي فونوفوبيا. طيب دي الدايجنوستيك كرايتيريا. عشان اشخص واحد عنده مايجرين وزاوت اورا لازم امشي عليه الخطه دي 5 4 3 2 1. تعالوا بينا نتكلم على النوع الثاني، وهو المايجرين وزاوت اورا. ده بيسموه الكلاسيك مايجرين، وده عند ال 15% من حالات المايجرين. الدايجنوستيك كرايتيريا بتاعته من الاي اتش اس بتقول لي 2 3 4 اللي هي ايه؟ at least 2 attacks، 2 attacks من على الاقل 3 من الاربعه الاتيين. يبقى على 2 اتاكس فقط، الثانيه كنا بنقول 5، 2 اتاكس فقط، 3 من الاربعه دول لازم اجمع 3 من الاربعه دول. اول واحده one or more fully reversible aura symptoms، يبقى في اورا حصلت واحده او اكتر من واحده. 2 at least one aura symptoms develop gradually over more than 4 minutes، يعني على الاقل واحده اورا من اللي ظاهره دول فضلت تستمر معايا لمده 4 دقائق، اكتر من 4 دقائق، اللي هي الاورا دي ظهرت معايا واستمرت لمده 4 دقائق. ثالث حاجه ما زادتش عن 60 دقيقه، يبقى من 4 ل 60 دقيقه. يبقى 2 و3 دي تعرفها كده سهله اهي، الاورا تستمر لاكتر من 4 وما تزيدش عن 60 دقيقه. طيب رقم 4 الصداع بيجي بعدها بايه؟ في خلال 60 دقيقه. الصداع بيجي بعد الاورا في خلال 60 دقيقه لغايه لما ايه الاورا دي بتنتهي، يبدا الصداع يكمل. ده بالنسبه للاربع نقاط، اجمع منهم 3. لو جمعت 3 وحصل له 2 اتاك يبقى الشخص ده عنده مايجرين ويز اورا، ده بنسميه الكلاسيك مايجرين. طيب على فكره الكلام ده مهم يا جماعه، معلش لو بنقول على الناس، ولكن انا كان ممكن اسهل الموضوع اقول لك يا جماعه الصداع النصف ده بيجي عند من نصف الراس لا، الموضوع اعمق مما تتخيل. طيب ده بالنسبة للنوع رقم 2. في أنواع أخرى 3 4 5 6 بنسميهم كده uncommon type of migraine، أنواع يعني مش أساسية أو مش رئيسية، مش مشهورة يعني. النوع رقم 3 مجرد معلومات بسيطة عنه، لأنه أنواع مش مشهورة، بيجي في فترة الطفولة يعني عند الأطفال. مايجرين بيبقى يعني بريزيست كده، بيبقى عنده باستمرار، بيبدأ الشخص ده يعمل فوميتنج بشكل بيسموه سايكليك فوميتنج. ده أول نوع من الثلاثة، لأن الثالث ده في منه كذا نوع. أول نوع اللي هو السايكليك فوميتنج. تاني نوع ابدومينال مايجرين، بيبقى عنده ابدومينال بين، اللي هو الطفل ده عنده ابدومينال بين مع نوزيا. بعد كده في نوع اللي هو البيناين باروكسيزمال فيرتيجو اوف تشايلد هود، بيبقى الشخص في المرحله العمريه دي بيبقى عنده فيرتيجو بشكل كبير او اتاك من الفيرتيجو، دي بيسموها انواع يعني من انواع النوع رقم 3. النوع رقم 4 ريتينال مايجرين، ليه علاقه بالخلل في الرؤيه، ممكن يفقد الرؤيه في احد العين، عين واحده بس.
تمام، بيسموه الريتينال مايجرين. نوع رقم 5 دي انواع نادره جدا، يعني الكومبليكيشنز اوف مايجرين، انواع من المايجرين بتبقى فيها حصل فيها مضاعفات وحصل سيجر والكلام ده، انواع نادره جدا طبعا. النوع رقم 6 ده بيسموه probable مايجرين، محتمل انه يبقى مايجرين. هو يعني التشخيص بتاعه هو بيحمل خصائص المايجرين، ولكن مفيش اي دليل من الدايجنوستيك كرايتيريا اللي احنا قلناها دي كلها بتشير ان هو مايجرين نوع من انواع اللي قلناها دي. يبقى هو في خصائص المايجرين ولكن مش قادرين نشخصه كمايجرين، يسموه probable مايجرين. ده بالنسبه لايه؟ عامة انواع المايجرين عامة في التقسيمه بتاعه الاي اتش اس. ده بالنسبه لانواع المايجرين وازاي نقدر نفرق بين المايجرين ويز اورا او ويزاوت اورا. طب بالنسبه للباثوفيسيولوجي ازاي بيحصل؟ حتى هذه اللحظه الموضوع ما هوش مكتمل الفهم، ولكن في نظريات كتيره فسرته على مدار زمني بعيد، قعدوا يفسروه ويقولوا ان هو عباره عن ديزيز او مرض نيورو فاسكولار، ليه علاقه بالنيورونز والفيزلز اللي هي البلاد سبلاي، البلاد فيزلز اللي موجوده في البرين، ليه علاقه ما بين الاثنين. طيب في نظريات كتير اتعملت، من اشهرهم يعني عشان ما نزودش الكلام هنقول شويه معلومات بسيطه كده. اول نظريه كده من النظريات بيقولوا عليها الفاسكولار ثيوري، نظريه الفاسكولار اللي هي البلاد فيزلز. يعني بيقولوا انه بيحصل ايه؟ بيحصل اول حاجه بيحصل فازو كونستريكشن. اول حاجه في الانتراكرانيال بلاد فيزلز، الانتراكرانيال بلاد فيزلز بيحصل لها ايه؟ فازو كونستريكشن. ولما يحصل فازو كونستريكشن قال لك ده دي المسؤوله عن الاورا، يعني لما يحصل فازو كونستريكشن هي دي اللي بتعمل ايه؟ العلامات التحذيريه. بعد كده بيحصل حاجه اسمها ريباوند فازو دايليتيشن، بيحصل على طول بعدها ريباوند كده، فازو دايليتيشن ريباوند للفازو كونستريكشن اللي حصل ده. والفازو دايليتيشن اللي بيحصل ده بقى بيعمل، وبعد كده بيعمل اكتيفيشن للنيرف اللي حوالين البلاد فيزلز دي لما يحصل فازو دايليتيشن، فبتبدا يحصل الاتاك الهيدك. يبقى هم فسروا في النظريه دي الاورا، قال لك نتيجه فازو كونستريكشن، وبعدين لما يحصل هيدك نتيجه الفازو دايليتيشن والاكتيفيشن بتاع النيرف اللي حوالين البلاد فيزلز اللي في الدماغ. ده بالنسبه للنظريه الاولى. تاني نظريه اللي هي نيورو فاسكولار ثيوري، نظريه اللي ليها علاقه ان المايجرين الاول بيبدا بخلل في وظائف النيورونز، نيوروجينيك يعني السبب بتاعه نيوروجينيك، وبعدين سكندري بيبدا يحصل تغير في السيريبرال برفيوجن، يعني بعد كده ينتقل الى التغير في البرفيوجن او ينتقل الى البلاد فيزلز، يعني بيبدا الاول بالنيورونز وبعدين ينتقل للبلاد فيزلز. دي اللي هي نيورو فاسكولار ثيوري. في نظريه ثانيه بقى الناس اتكلمت فيها كتير قوي، واللي هي بيسموها الكورتيكال سبريدنج ديبريشن، اللي هي السي اس دي ثيوري. دي بتقول ان في عباره عن موجات بتنتقل من الخلف كده، من البرين من الخلف بتنتقل كده بشكل بسرعه معينه، بتنتقل الويفز دي او الموجات اللي بتنتقل هي المسؤوله عن المايجرين، وبتنتقل بسرعه من 2 ل 6 من 10 ملم في الدقيقه، دي السرعه بتاعتها. ولكن دي نظريه يعني في ناس كتير اتكلمت عليها، ولكن دي من احد النظريات اللي ممكن تفسر المايجرين، ان هو عباره عن موجات بتنتقل كده، اثناء الانتقال بتاعها بيحصل تغير في تغير في الكيميكالز اللي في البرين او النيورو ترانسميتر في البرين، فبيبدا يحصل الاعراض بتاعه المايجرين او الهيديك اتاك يعني. ده بالنسبه للسي اس دي ثيوري. في احد النظريات بتفسر ان السيروتونين بيلعب دور مهم، في نظريات اخرى بتفسر ان البرين ستيم والداي انسيفالون، الاثنين المكانين دول في البرين بيلعبوا ادوار مهمه في ظهور المايجرين. دي كلها كلام حوالين الباثوفيسيولوجي، ولكن الكلام كله غير مؤكد. ده بالنسبه للباثوفيسيولوجي. بالنسبه للكوزس، الاسباب بقى، المسببات بتاعه المايجرين انون غير معروفه، ولكن بيقولوا ان في عوامل بيئيه وعوامل جينيه بتلعب دور مهم جدا في ظهور المايجرين. ده بالنسبه للكوزس. تعالوا بينا بقى نتكلم على السلايد دي، مهمه جدا مهمه جدا. ليه؟ وخاصه الصيادله. ليه؟ لان الصيدلي بدور ان هو يوعي المريض بتاعه كتوعيه ليه، لان التوعيه اللي بيقدمها الصيدلي للمريض بتفيد المريض جدا جدا ان هو يقدر يعني يتحكم في الديزيز اللي عنده. هنتكلم على حاجه اسمها المايجرين تريجرز، المحفزات بتاعه المايجرين. يعني واحد مريض صداع نصفي، في محفزات اثناء الحياه بتاعته، المحفزات دي ممكن تعمل له اتاك، ممكن تخلي الاتاك تجيله. فانا بدوري كصيدلي ان انا افهم المريض ايه هي التريجرز اللي ممكن يبعد عنها عشان ما تجيلوش الاتاك بتاعه المايجرين.
ودي من الحاجات الامراض المهمه جدا جدا اللي يهمني قوي ان الصيادله يعرفوا السلايد دي بالذات. طيب قسمناهم الى الاتي: هرمونال، ودي لها علاقه بالسيدات اثناء المنستريويشن، اثناء البيريود عباره عن تريجر للمايجرين. طيب البريجنانسي ايضا هو تريجر للمايجرين، والمينوبوز اللي هو بعد سن الياس تريجر للمايجرين، ولكن اشهرهم والموست كومن على الاطلاق اثناء المنستريويشن او البيريود. اثناء فتره البيريود السيده بيبقى عندها الم البيريود، وكمان ممكن المايجرين يجي لها، لان البيريود نفسها اثناء تغير الهرمون اللي بيحصل ده بيبقى تريجر ان يظهر المايجرين. بعد كده اللايف ستايل: التدخين تريجر، الايموشنال ستريس الضغوطات كلها تريجر، السليب ديستربنسز تريجر، لو الشخص ما بياكلش وبيفوت الوجبات ومش مهتم باكله تريجر. طيب بالنسبه للانفايرمنتال: لو الشخص تعرض للالوان المضيئه والمشعه، والالوان المشعه والمضيئه دي والاضاءات او الفلاش والحاجات دي تريجر. لو شم روائح سترونج زي البرفيومز والحاجات دي تريجر. لو تغير في الطقس بيعتبر تريجر. الميديكيشنز الاورال كونتراسيبتيفز بتعتبر تريجر. الفازو دايليتورز بتعتبر تريجر. الفودز: الكافيين يعتبر تريجر، الشوكليت يعتبر تريجر، الالكول وخاصه النبيذ الاحمر ده تريجر وتريجر قوي. الاسبرتام وده كده اللي هو المحليات الصناعيه، الاسبرتام ده تريجر. والطعام اللي بيحتوي على التيرامين زي الجبنه القديمه تريجر. ونوع من انواع الاملاح كده بيستخدموه بره قوي، ملح كده بيدي نكهه ومذاق للطعام، اللي هو بيعتبر بيسموه المونو صوديوم جلوتاميت، وبيختصروه اختصار مشهور قوي هو اسمه MSG، ده تريجر قوي جدا. الايس كريم تريجر. طب الايس كريم تريجر، هل التريجر عشان الايس كريم المواد بتاعه الايس كريم؟ لا، الايس نفسه، الايس اللي هو التلج اللي هو ياكل حاجه متلجه يعني، دي تريجر. يبقى نركز في الحته دي. يبقى الايس كريم نفسه اللي هو الطعام نفسه او المكونات بتاعه الايس كريم مش تريجر، ولكن الطعم التلج بتاعه ده هو تريجر. السموكد فيش او الميت، الرنجه بقى والحاجات اللي هي او اللحوم المدخنه والحاجات دي كلها تريجر. اللحوم الصناعيه واللانشون والسوسيس والحاجات دي كلها تريجر. السيترس فروت تريجر. الاونيون البصل والناتس كل تريجر. الافوكاتو والطماطم والحاجات دي تريجر. دي بالنسبه للفودز. طيب في كده احصائيه اتعملت على التريجرز، على يعني المسببات. عندنا الاستريس 79% تريجر، بيمثل بنسبه 79% كتريجر، ده اقوى حاجه في التريجرز الاستريس. الهرمون 65، دي كلها النسب كده لو عملت بوز كده عليها وشفتها كده بتأني هتعرف قد ايه التريجرز دي بتلعب دور مهم جدا ان يظهر حالة الاتاك. بعد كده هنتكلم على المانجمنت، ازاي نقدر نتحكم او نعالج الاتاك او نتحكم في الصداع النصفي. اول حاجة في المانجمنت ان احنا هنتكلم على علاج الاكيوت اتاك. الشخص خلاص في حالة اكيوت اتاك او في حالة بين من الصداع النصفي، فاحنا هنعالجه. اول مجموعة هنستخدمها من الادوية هي مجموعة او ادوية او عائلة التريبتانز. طب العيلة دي خدناها فين قبل كده؟ شرحناها في جزء الاوتاكويد في الحلقة رقم 20 لما اتكلمنا عن حلقة السيروتونين والادوية اللي شغالة على السيروتونين، واتكلمنا على الارجوت الكالويدز. والحلقة دي حلقة مهمة جدا مكملة لحلقتنا النهاردة. ليه؟ لان الارجوت الكالويدز هنتكلم عن ادويه من الارجوت الكالويدز بيتم استخدامها، والتريبتانز اللي شرحناها ايضا شرحناها في حلقه الاوتاكويد في الحلقه رقم 20. يمكن الحلقه رقم 20 مش هنحتاجها قوي، لان الداتا اللي شرحناها في الحلقه هنشرحها تاني او هنقولها تاني بشكل سريع كده، وهنضيف طبعا معلومات مهمه جدا زي الجرعات وازاي هنستخدم الادويه وايه الاحتياطات. ده كله ما كناش بنقوله قبل كده لان احنا كنا مجرد بنتكلم عن بيزك فارماكولوجي في جزء الاوتاكويد. لا احنا هنا بقى نتكلم على كلينيكال فارماكوثيرابي، فاحنا عايزين نعرف ايه اللي بيتم استخدامه بالظبط وايه الخطوات او البريكوشنز بتاعه الادويه دي او استخدامها ازاي بالظبط. تمام، يبقى احنا مش محتاج ليها قوي الناس ترجع تسمع الحلقه او كده. طيب تعالوا بينا نبدأ بعيلة التريبتانز، بتحتوي على الآتي وكلها آخرها تريبتانز، فهي السوما تريبتان، زولم تريبتان، ريزا تريبتان، نارا تريبتان، إلي تريبتان، المتريبتان، فروفا تريبتان. العيلة دي كلها سيلكتيف اجونست على ال 5-HT1B وال 5-HT1D ريسبتورز.
التريبتانز دي عيله مشتقه من التريبتامين، وتم ادخالها كعيله في الادويه سنه 1990، وتم استخدامها في المايجرينز، انواع المايجرين، يعني المايجرينز اللي هو كمجموعه الانواع بتاعه المايجرين، سواء كان ويزورا او زاتورا. والكلاستر هيدكس ده هنقوله دلوقتي او هنشرحه، ده في بعض الادويه من العيله دي بيستخدم في نوع من انواع الصداع بيسمى الكلاستر هيدك. طيب العيله دي كفورميوليشنز او ازاي بتبقى موجوده ازاي في الصيدليه، كلها بتبقى عباره عن اورال. السوماتريبتان موجود في صوره نيزل وسبكيوتينوس وريكتال بريبريشن، الزولمتريبتان موجود في صوره نيزل بريبريشن، والزولمتريبتان والريزلبرام موجودين في صوره اورال ديسنتجريتنج تابلت. ده بالنسبه للفورميوليشن بتاعت العيله. طيب العيله دي ممكن يتم استخدامها في ككومباينيشن، يعني في عندنا دواء كومباينيشن بيحتوي على تريبتان مع عيله من الادويه بتسمى نون سترويدال انتي انفلاماتوري دراجز. الدواء هو السوماتريبتان مع نون سترويدال اللي هو النابروكسين. الدواء ده تحت اسم او براند التريكزيميت، وده دواء تبع شركه جي اس كي، تبع دواء يعني من الادويه الكومباينيشن ما بين حاجتين تريبتان ونون سترويدال، وتوافق عليه في علاج الاكيوت تريتمنت، الاكيوت اللي هي الاكيوت اتاك يعني، في المايجرين ويز اورا او ويزاوت اورا. طيب لو تفتكروا لما قلت لكم ان من احد التريجرز القويه عند السيدات اللي هو المنستريشن او البيريود، لما بيجي لها البيريود وهي مريضه بالمايجرين، ممكن تبقى البيريود دي بالنسبه لها تريجر قوي جدا يحصل لها مايجرين، وتبقى بتعاني من حاجتين، ديسمنوريا اللي هي الاعراض بتاعه البيريود، وبتعاني من المايجرين. وطبعا معروف ان الادويه اللي بيتم استخدامها في علاج الاعراض بتاعه الديسمونوريا او الاعراض بتاعه الالام بتاعه البيريود بيستخدموها نون سترويدال. فممكن الدواء ده يبقى افكتيف، واتعملت فعلا دراسه عن الفعاليه بتاعه الدواء ده في حاله بتسمى المينستيريال مايجرين. يعني ايه مينستيريال مايجرين؟ يعني حاله من الاعراض بتاعه المنستريشن مع المايجرين، ووجدوا ان هو افكتيف لانه بيحتوي على الكومباينيشن ده، فدي حاجه من الحاجات الكويسه. ده بالنسبه للمعلومه كده عامه عن الدواء ده، لان ده احد الكومبينيشنز المتوافق عليها المفيده جدا، في ممكن تبقى مفيده في حاله المينستيريال مايجرين. ده بالنسبه للمعلومات العامه. طب بالنسبه للميكانيزم اوف اكشن، العيله دي بتشتغل بميكانيزمين يا جماعه. في البدايه هي بتشتغل كسلكتيف اجونست على ال 5 اتش تي 1 بي وال 5 اتش تي 1 دي، ولكن الميكانيزمين بتوعها في علاج الاكيوت اتاك ان هي بتعمل الاتي: بتعمل انهبت للريليز بتاع فازو دايليتنج بيبتايد بيسموه كالسيتونين جين ريليتد بيبتايد. ده عباره عن نوع من انواع البيبتايد ليه فازو دايليتور افكت، فبتقلله، فبتمنع الفازو دايليتيشن. لما كنا بنقول من احد النظريات اللي بتفترضها ان ده ليه علاقه، ان الاتاك دي ليها علاقه بالفازو دايليتيشن. دي اول حاجه، يبقى اول حاجه بيمنع نوع من انواع البيبتايد بيعمل فازو دايليتيشن. طيب تاني حاجه بيعمل ايه؟ بيعمل فازو كونستريكشن في الانتراكرانيال بلاد فيزلز. معظم الناس عندها معرفه او علم ان التريبتانز دي بتعمل فازو كونستريكشن في الانتراكرانيال بلاد فيزلز، بيعرف حاجه واحده بس، ولكن هم بيبقوا حاجتين. ده بالنسبه للميكانيزم اوف اكشن. الكونترا انديكيشنز هنا مهمه جدا، انك تبقى عارف ان الادويه دي ما بتستخدمش للناس اللي عندهم كرونري ارتري ديزيز او ستروك او ان كنترولد هايبرتنشن او بريفرال فاسكولار ديزيز او البريجنانسي، بتعتبر كاتيجوري سي. يعني لو وجدت ان المنفعه بتاعتها افضل من الريسك، فبالتالي هيتم استخدامها. يبقى مش كاتيجوري سي هنا مش معناها ان الدواء مش بيستخدم، لا، معناها انه بيستخدم لو المنافع بتاعته اكتر من الريسك. ده بالنسبه للكونترا انديكيشن. طب بالنسبه للسيروتونين سيندروم، الادويه دي لو تم استخدامها، عيله التريبتانز دي لو تم استخدامها مع الاس اس ار اي والماو انهبيتورز والانتي ديبريسنت ممكن تعمل سيروتونين سيندروم. ده بالنسبه لحاجه كده تبقى حريص انك تبقى عارفها. ده بالنسبه لنظره عامه حول الادويه دي. ازاي بتستخدم بقى في علاج الاتاك؟ طيب في عندي قواعد مهمه جدا، كل واحد عليها ستار هنا مهمه. الاستخدام كالاتي: جرعه، الشخص هياخد جرعه اول ما يحس باعراض الهيدك، اول ما تيجي له كده الاعراض ويحس خلاص داخل في الاتاك هياخد جرعه. الجرعه دي ينفع تتكرر بعد ساعتين مره واحده في اليوم. ينفع تتكرر بعد ساعتين مره واحده فقط في اليوم، ويتم استخدام الدواء في مش اكتر من 2 إلى 3 ايام في الاسبوع. مهم جدا الكلام ده، يبقى ما فيش غير جرعتين في اليوم، وما ينفعش يستخدمه اكتر من 2 ل 3 ايام في الاسبوع. ينفع يستخدم معاه نون سترويدال او اوبويد او انتي ايميتيك، ممكن يتم استخدامه مع التريبتان. اما لو هيستخدم ارجوت الكالويد مع التريبتان ما ينفعش يتم استخدامهم هما الاثنين في نفس اليوم. الجرعات كالاتي: السوماتريبتان سواء كان كتابلت بيستخدم كالاتي، والماكسيمم دوز كالاتي.
ده بالنسبه للجرعات بالجدول اهو، وزي ما احنا شايفين، والماكسيمم دي دوز. الحاجات دي مهمه جدا انك تبقى عارف الكلام. ده بالنسبه للدوزس والاستخدامات. نيجي تاني عيله وهي الارجوت الكالويدز. الارجوت الكالويدز اللي بيستخدموا هنا هم الارجوتامين والداي هيدرو ارجوتامين. الارجوتامين والداي هيدرو ارجوتامين الاثنين دول من انواع الارجوت الكالويدز، بيستخدموا في الاكيوت تريتمنت في الاتاك بتاعه المايجرين. ونلاحظ ان احنا نبقى حذرين ما يتمش استخدامهم مع الناس اللي بيبقى عندهم نوزيا او فوميتنج، يبقى الافضل نستخدم لهم التريبتانز. طيب الارجوتامين ممكن يبقى موجود في الادويه مع ماده الكافيين او دواء، يبقى الاثنين ككومباينيشن مع الكافيين. حد يسال ليه حاطين الكافيين، نقول لك الكافيين محطوط هنا عشان بيزود الابزوربشن بتاع الارجوت الكالويدز. طب واحد يقول لي طب ما الكافيين هنا يعتبر تريجر ازاي؟ ده هو اصلا في حاله الاتاك، فكده كده كده مفيش حاجه اسمها تريجر لان الشخص خلاص في حاله الاتاك. ده بالنسبه للكومباينيشن. بالنسبه للداي هيدرو ارجوتامين ده بيعتبر نون اورال، بيستخدم كنون اورال ادمنستريشن روت، ما بيستخدمش اورال، يعني موجود في صوره سبكوتينوس او انترافينوس او انترانيزل، وفي الغالب بيستخدموه في حالات الطوارئ. الميكانيزم اوف اكشن بتاع الارجوت الكالويدز زي التريبتانز بتشتغل، ولكن بتشتغل على ال 5 اتش تي 1 دي، وبتعمل حاجه واحده بس، بتعمل فاز كونستريكشن في الانتراكرانيال بلاد فيزلز. الدوز يا جماعه، الارجوتامين بيستخدم في اول ما الشخص يحس بالصداع كده ياخد ايه؟ ياخد من الدواء ده اللي هو الارجومار، ده موجود في صوره يعني ادويه، دواء بيتحط تحت اللسان 2 مللي جرام. ده براند عالمي للارجوتامين، موجود هنا طبعا. الارجوتامين موجود هنا في مصر، ولكن الدوز الجرعه تقريبا بتبقى 1 مللي جرام في معظم الادويه، 1 مللي جرام، ولكن هنا انا بتكلم على الدوز هنا بتاعت الدواء ده ارجومار، ده بيتاخد قرص 2 مللي جرام تحت اللسان. ممكن يتكرر، ممكن يتكرر بعد 30 دقيقه. اقصى حاجه 3 اقراص في اليوم، اقصى حاجه 3 اقراص في اليوم، يعني اقصى حاجه من الجرعه كلها 6 مللي جرام من الارجوتامين في اليوم. طيب في الاسبوع كام؟ في الاسبوع كله 10 مللي جرام. ده بالنسبه لحاجات مهمه جدا انك تعرفها. الداي هيدرو ارجوتامين بيستخدم بقى، احنا ما قلنا ان هو ما هوش اورال، بيستخدم كانترانيزل 1 سبراي. ال1 سبراي الواحده فيها نص مللي جرام، يعني هيستخدم 1 سبراي هنا 1 سبراي هنا، يبقى 1 مللي جرام. هيكررها بعد قد ايه؟ بعد 15 دقيقه. ما يزودش عن 2 مللي جرام في اليوم، يعني في الاسبوع ما يزودش ايضا في الاسبوع عن 4 مللي جرام في اليوم. ده بالنسبه للانترانيزل. اي في او اي ام او اس سي دي بقى الحقن 1 مللي جرام. اول ما الاعراض تظهر ممكن يكررها بعد ساعه، ولكن ما يزودش عن 3 مللي جرام في اليوم، وفي الاسبوع ما يزودش عن 6 مللي جرام. الكونترا انديكيشن، الناس اللي عندهم ايضا نفس الكونترا انديكيشنز اللي فاتت، كوروناري ارتري ديزيز، الستروك، ان كنترولد هايبرتنشن، بريفرال فاسكولار ديزيز. البريجننسي هنا كاتيجوري اكس، كنا بنقول سي في التريبتانز، هنا بنقول اكس. ممكن يعمل مشاكل خطيره جدا، ممكن يعمل يعني يسقط الجنين، ممكن يعمل مشكله للجنين ويموت الجنين، ممكن يعمل مشاكل خطيره جدا. لذلك بيتم اعتبار الارجوت الكالويدز كلها كاتيجوري اكس. الدراج انتراكشنز بتاعه العيله دي مهم جدا انك تعرف ان الارجوتامين ده بيحصل له ميتابوليزم بالسيتوكروم بي 3 اي 4، فلو خدت حاجه بوتنت سيتوكروم بي 3 اي 4 انهيبيتور هيزود الارجوتامين، فهيبقى ريسك انه يعمل فازوسبازم، فممكن يعمل سيريبرال اسكيميا عشان الفازوسبازم اللي هيحصل، او ممكن يعمل اسكيميا في البريفرال بلاد فيزلز، فممكن يعمل غرغرينه اللي هي الجنجرين عشان التركيز بتاعه زاد. لذلك تعرف الدوز يا جماعه، عشان الخطوره كلها في العيله دي ان هي بتعمل ايه؟ بتعمل مشاكل في البلاد فيزلز. ده بالنسبه للارجوت الكالويدز. بعد كده الانالجيسكس، المسكنات. عندنا نوعين من المسكنات، سيمبل انالجيسكس، مسكنات يعني اللي هي بسيطه زي النون سترويدال انتي انفلاماتوري دراجز، وعندنا الاوبويد انالجيسكس اللي هي المسكنات الافيونيه زي المورفين والهيروين والكوكايين والحاجات دي كلها. وعلى فكره موضوع حلقتنا اللي جايه ان شاء الله هيبقى بعنوان الاوبويد انالجيسكس، يعني حلقتنا كلها اللي جايه هنتكلم فيها عن كلها حلقه مخدرات الحلقه القادمه. اما حلقه النون سترويدال انتي انفلاماتوري دراجز فهي حلقه هتبقى في اجزاء قادمه ان شاء الله هنبدا نشرحها. تمام. طب الانالجيسكس، اول حاجه السيمبل انالجيسكس بيستخدم فقط في المودريت مايجرين اتاك. تمام، كلامي مظبوط. تمام. لو هيستخدمه فقط
النون ستيرويدال انتي انفلاماتوري دراجز لوحده فهيبقى مع الناس اللي مش عندهم فوميتنج او سيفير نوزي، يعني بدون كومباينيشن كده هيتم استخدامه كده لوحدهم كده مع الناس اللي ما عندهمش فوميتنج او سيفير نوزيا. هيتم استخدام النون ستيرويدال انتي انفلاماتوري دراجز مع البارستامول، يعني البارستامول ايضا بيتم استخدامه. والنون ستيرويدال انتي انفلاماتوري دراجز زي ايه؟ زي الاسبرين، الايبوبروفين، الكيتابروفين، الحاجات دي كلها. تمام. ممكن يتم عمل كومباينيشن ما بين الانالجيسكس، ممكن يعني كومباينيشن ما بين الاسبرين والبارستامول. تمام. ممكن الكومباينيشنز دي ممكن يتم استخدامها. الادويه دي بتعتبر فيرست تشويس في الناس اللي عندهم مودريت مايجرين. لماذا؟ للآتي: لأنها effective، لأنها less expensive، لأنها less side effects than triptans أو الإرجوتس اللي اتكلمنا عليهم من شوية. يبقى دي first choice في المودريت. طيب نفترض ان الشخص عنده مودريت اتاك مع سيفير نوزي او فوميتنج، فبالتالي هيتم استخدام النون سترويدال انتي انفلاماتوري دراجز معاها حاجه ثانيه بقى، معاها ادويه انتي ايميتيك سواء كانت اورال او ريكتال. ده بالنسبه ككومبينيشن يتم استخدامه مع النون سترويد. طيب بالنسبه للاوبويد انالجيسكس هتستخدم من المودريت للسيفير. تمام. بيتم استخدام الاوبويدز وفي الباربيتوريتس بيتم استخدامها، ولكن حاليا ما فيش حد هياخد حاجه اوبويد مع او الباربيتوريتس بيتم استخدامها عشان في تولرنس وديبندنس من الادويه دي، فبالتالي بقت الخيار الاخير لعلاج الحالات دي. ده بالنسبه لي كلامنا عن المسكنات. كلامنا عن ادويه اخرى وجدوا ليها فعاليه اللي هي الانتي ايميتكس. عندنا الاي في ميتوكلوبراميد، والاي في او الاي ام كلوروبرومازين، والحاجات دي الكلوروبرومازين او السي بي زد يعني شرحناها قبل كده، والبرو كلوروبيرازين. الحاجات دي من الادويه اللي بتشتغل على الدوبامين ريسبتور. الادويه دي يا جماعه ليها انتي ايميتيك افكت. طيب الادويه دي هيتم استخدامها زي ما احنا كاتبين ومعطين خط اي في او اي ام، هتستخدم في الاكيوت اتاك مايجرين. طب لو تم استخدامها الاورال انتي ايميتيك، لا الاورال انتي ايميتيك مش هيستخدم كمونوثيرابي لوحده كده، مش هيبقى افكتيف. يبقى الحاجات دي افكتيف في استخدامها في المايجرين، وجد ان هي ليها فعاليه في ان هي بتقلل من الاتاك بتاع المايجرين، بتستخدم في الاكيوت اتاك بالفورميوليشن اللي احنا قلناها دي. طيب الاورال بقى انتي ايميتيك هتستخدم، لا مش هتستخدم كمونوثيرابي، ولكن هتستخدم في علاج كده ككومباينيشن مع نون سترويدال للناس اللي عندهم نوزيا فوميتنج. مش انا قلت لكم الناس عندها نوزيا فوميتنج هتستخدم نون سترويدال مع دواء انتي ايميتيك اورال، هيستخدموا بقى الميتوكلوبراميد، ممكن يتم استخدامه اورال ككومباينيشن. مهم جدا الكلام ده. الادويه دي هتستخدم اي في او اي ام عشان يبقى افكتيف، لان هو ما استخدمتش كده مش هتبقى افكتيف يا جماعه. هتبقى افكتيف لو تم استخدامها بالطريقه دي، اما اورال هنا هيبقى افكتيف ان هي هتقلل النوزيا والفوميتنج لانها هي ادويه اصلا انتي ايميتيك. طيب في حاجات تانية في حاجه زي الايسوميسيبتين، ده دواء سيمباثوميتيك امين بيستخدم ككومبينيشن مع ادويه اخرى عشان يستخدم في المايجرين لانه ليه فازو كونستريكتنج بروبرتيز. ده بالنسبه لي حديثنا على الادويه. طب بنتكلم على الكومباينيشن بقى. في الغالب ادويه الصداع النصفي بتبقى عباره عن كومباينيشن موجوده في الصيدليه كده، عباره عن كومباينيشن. فاحنا هنتكلم على الكومن كومباينيشن ايجيبشن براندز، البراندات المصريه بقى المشهوره. باراستامول مع ميتوكلوبراميد، وطبعا اكيد عارفين ليه، عشان الناس اللي عندهم مودريت مايجرين مع نوزيا وفوميتنج اللي هو الميجراسيد. يبقى احنا دلوقتي بقينا واقفين في الصيدليه وفاهمين، خدنا المعلومات بتاعتنا والعلم بتاعنا وفهمناه، فعارفين ان الكومباينيشن ده ليه والكلام ده كله ليه. طيب خلي بالكم يا جماعه، معظم الادويه المصريه دي الادويه اللي بتستخدم في المايجرين دي قديمه، يعني في ادويه قديمه جدا، فالكومباينيشن بتاعها اتبنى على دراسات قديمه. يعني هنلاقي في ادويه فيها فينوباربيتال وفيها باربيتوريتس وفيها يعني فيها حاجات خلاص ما عادش تستخدم بقى غير الخيار الاخير. ولكن انا بقول لك ان دي الكومباينيشن اللي بقت مشهوره في مصر ولها شهره كبيره جدا. ده اول واحد اللي هو الميجراسيد. بعد كده عندنا الارجوتامين 1 مللي جرام. خلي بالك هنا 1 مللي جرام، احنا كنا المثال اللي قلنا عليه الجرعه اللي هو 2 مللي جرام. يعني في النهايه اهم حاجه ما المريض مش يعدي 6 مللي جرام في اليوم من الارجوتامين، تبقى المعلومه دي عندك. تمام. وبيتكرر الدواء بيتكرر بعد نص ساعه. طب ده الارجوتامين 1 مللي جرام، معاه كافيين 100 مللي جرام، معاه دواء اسمه ميتاميزول، ده حاجه قديمه قوي او بيدلعوه بيقولوا له انالجين، ده حاجه كده زي النون سترويدال انتي انفلاماتوري، حاجه زي النون سترويدال، شبيهه بشغل النون سترويدال انتي انفلاماتوري دراجز اللي هو الدواء البراند اللي هو الاميجرين، ده الدواء البراند ده. طيب الارجوتامين مع باراستامول بالتركيز ده كافيين ميتوكلوبراميد، ده اللي هو ميتوجرين. شايفين بقى الدواء الاخير ده اللي هو الميجرانيل ده. الميجرانيل ده عد معايا بقى: 1 ارجوتامين 1 مللي جرام،
2 ميبروباميد، ده حاجه شبيهه بالباربيتوريتس قديمه قوي قوي، تمام، ده 150 مللي جرام تركيزه. الميتاميزول ده اللي هو الانالجين ده 200 مللي جرام، ده رقم 3. رقم 4 فينوباربيتال 10 مللي جرام. رقم 5 كافيين 50 مللي جرام. رقم 6 واحد طعميه. رقم 7 واحد بطاطس كاتشب، والباقي هات بيه مخلل. انا مش عارف الدواء بيحتوي على تركيبه يعني، وخلي بالك ده من الادويه المريض بياخده ما بيرتاحش غير عليه، ما بيرتاحش غير عليه. ولكن لو علميا بقى نتكلم علميا، ايه اللي موجود ده؟ لو هتيجي ايه اللي القرص ده بيحتويه ده ما فيش عقل بشري ولا اي عضو في الجسم هيتحمل هذه المكونات. ممكن يبقى المكونات تركيزاتها ضعيفة ولكن ما ينفعش، تمام. العلم ما بيقولش كده، ولكن ممكن الدواء ده لما بقى موجود من فترة كبيرة قوي، لان هو طبعا قديم جدا جدا، في الفترة اللي هو كان فيها ممكن يبقى كان مكسر الدنيا. ابحاث بقى بتثبت ان الباربيتوريتس فعاله وبيتم استخدامها وما فيش غيرها، ولسه بقى ما ظهرش الادويه الجديده وما ظهرش الكلام الجديد، فالكلام ده كان مكسر الدنيا ساعتها. دلوقتي لا، خلاص الموضوع اختلف، تمام. ده بالنسبه لي الايجيبشن براندز. طب تعالوا بينا نتكلم على البراندز العالميه. الاسيتامينوفين. اسيتامينوفين ايه اللي هو البارستامول يعني. عايز اعرفكم ان احنا لسه هنتكلم على البارستامول. في امريكا وكندا بيقولوا على البارستامول اسيتامينوفين، في البلاد التانية زينا كده وبلاد تانية بيقولوا على الاسيتامينوفين بارستامول، يعني احنا الاسمين واحد، هو نفس الحاجه. طب انتوا عارفين يا جماعه، يعني معلومه كده عشان جبنا سيره البارستامول والاسيتامينوفين، عارفين الاسمين دول مشتقين من ايه؟ تعالوا بينا نشوف الصوره اللي قصادنا دي، ان الاسمين دول ركزوا كده في الصوره معانا اهي. ركز كده، شوف البارستامول جاي، الاثنين الاسمين جايين من نفس المركب ولكن بطريقه مختلفه. يبقى الدواء بيحتوي على اسيتامينوفين مع كودايين، ده اللي هو التايلينول نمبر 3، لان التايلينول ده براند كبير قوي قوي للاسيتامينوفين، فبقى في منه بقى كومباينيشن، فبقى منه اشكال كتيره. فالنمبر 3 ده هو اللي بيحتوي على الكودايين اللي بيستخدم في الصداع النصفي. الاسيتامينوفين مع الايسوميسبتين مع الدايكلوروفينازون، ده دواء بيسموه البراند اللي هو الميدرين. في عندنا البيوتالبيتال ده باربيتوريتس 50 مللي جرام. اسبرين الكافيين ده فايرونيال. الاسيتامينوفين مع الاسبرين مع الكافيين، ده براند مشهور جدا جدا لشركه نيفارتس اللي هو الاكسدرين. عندنا الاكسدرين هنا في مصر ولكن نازل منه شكل واحد، الاكسدرين ده زي البنادول كده يا جماعه، يعني حاجات كتيره، يعني كذا شكل فيه، اللي هو الاكسدرين مايجرين ده بالتركيزات دي 250 اسيتامينوفين اسبرين 250 كافيين 65. البراند اسمه اكسدرين مايجرين، ده حاجه مشهوره بره قوي قوي مشهوره. احنا عندنا الاكسدرين موجود ولكن ايه اللي هو الشكل واحد، فورمولا واحده، هو لا في منه كذا شكل في خارج وبيتوزع على نطاق واسع. ده بالنسبه للكومباينيشن. كده يبقى احنا انتهينا من حديثنا على الادويه. هنتكلم بعد كده عن حاله الستيتس مايجرينوسس، يعني حاله من المايجرين اميرجنسي، حاله سيفير، المريض بقاله اكتر من 3 ايام بتجيله نوبات الصداع، بين كل نوبه اقل من 4 ساعات، يعني الراحه اللي بياخدها المريض من النوبات اقل من 4 ساعات، والصداع نصف مستمر معاه لاكتر من 3 ايام، اكتر من 72 ساعه. الحاله دي بتبقى اميرجنسي. الشخص بعض الناس بيحتاجوا ان هم يروحوا المستشفى، بيتم استخدام لهم اي في فالبرويت مع الداي هيدرو ارجوتامين، مع ممكن يتم استخدام الكورتيكوستيرويدز لعده ايام. دي التريتمنت او علاج الحاله دي. طيب نتكلم بقى على المايجرين بروفايلاكسيس. هنتكلم على الادويه اللي بتستخدم في البروفايلاكسيس من المايجرين. يعني ايه بروفايلاكسيس؟ يعني المريض لو مش عليها الاتاك بيقل، ممكن ان الاتاك يقل ويقل حالات الاتاك، فهيبقى حمايه ووقايه ليه. طيب عندنا 3 نجم، كل دواء هيبقى عليه نجمه، سواء كان نجمه او نجمتين او 3. لو الدواء عليه 3 يبقى هاي افيكاسي، يبقى هو وجدوا في الايفيدنس او الكلينيكال ترايلز اللي اتعملت عليه وجدوا فعاليه كبيره ليه، وفي المعظم اللي واخد 3 نجوم ده ابروفد من الاف دي عشان يستخدم في المايجرين بروفايلاكس. عشان الخص لكم الدنيا في السلايد الصغيره دي، تمام. طب اول حاجه هنقسمها كده عشان الناس تبقى مركزه. ادويه انتي هايبرتنسيف، ادويه بتعالج الضغط، زي ايه؟ البيتا بلوكرز. اللي هم ايه بقى البيتا بلوكرز؟ اللي هم ايه؟ مش كلهم، خلي بالك، بروبرانولول والتيمولول، الثلاثه واخدين 3 نجوم، يعني الثلاثه ايه؟ هاي افيكاسي. الثلاثه هاي افيكاسي، فعاليه كبيره جدا. وخلي بالكم دي الحاجات اللي هي الفيرست لاين بيتم استخدامها.
بروبرانولول وتيمولول. يعني لما واحد يجي يصرف من عندك من الصيدليه اندرال او دواء اندرال، تقول له انت مش عندك الضغط ازاي بتاخده كده، يبقى تبقى عارف انه بيستخدم في المايجرين بروفايلاكسس. طيب ادويه كالسيوم شانل بلوكرز، الفراباميل نجمتين، الفلونرازين ده 3 نجوم. سنترال اكتنج ايجنت الكلونيدين ده نجمتين. الاس انهبيتورز اللايزينوبريل فقط ده نجمه واحده، في بحث كده اتعمل ليه فعاليه. الانجيوتنسين ريسبتور بلوكرز الكانديزارتان فقط، يعني ده بس اللي من العيله دي، خلي بالكم الدواء ده من العيله مش كل العيله يا جماعه. والنجمه دي معناها ان في كلينيكال ترايل او ستادي اتعملت عليه فوجد فعاليه، ولكن ما هواش الافكاسي بتاعته ليميتد محدوده. تمام. طيب نيجي بقى لعيله ثانيه بقى، الانتي ايبيليبتكس. الفالبرويت، اي حاجه فالبرويت اللي هو الادويه اللي هي الفالبرويت، ده 3 نجوم. التوبايراميد 3 نجوم. لايموترايجين نجمتين. الجابابنتين نجمه. الاوكسكاربازيبين ده نجمه. الكلام ده يا جماعه انا ملخصه لكم بشكل كافي عشان الناس تبقى عارفه كده الموضوع بشكل بسيط. الانتي ديبريسنس، التراي سايكليك انتي ديبريسنس، الاميتريبتيلين 3 نجوم، النورتريبتيلين 3 نجوم، الدوكسيبين 3 نجوم، البروتريبتيلين 3 نجوم. الحاجات دي كلها الافكس بتاعتها عاليه، ولكن ما بيتمش استخدامها عشان السايد افكتس بتاعتها. السيلكتيف سيروتونين ري ابتيك انهبيتورز، الباروكسيتين الفلوكسيتين والسيرتالين نجمه، كل واحد نجمه. خلي بالكم الادويه دي اللي انا كاتبها هي دي اللي وجدوا الفعاليه بتاعتها، والكلام ده مش مبني على ميكانيزم، لا الكلام ده مبني على تجارب اتعملت ووجدوا فيها فعاليه. انما ايه اللي بيحصل بالظبط محدش عارف. طب السيروتونين انتاجونستس، الميسرجايد ده نوع من انواع الارجوتالكالويدز 3 نجوم. البيزوتايفين ده 3 نجوم. السيبروبتادين ده نجمتين. السيبروبتادين ده يعتبر ايضا انتي هيستامين، والبيزوتايفين ده اللي هو زمان كان الموسيجور والحاجات دي اللي يعني كانت موجوده هنا عندنا وبتاع، ولكن اتلغى. ده بالنسبه للسيروتونين انتاجونستس. طب في حاجه كمان رقم ايه، البوتيولونيوم توكسين، ده حاجه كده هندرسها. نوع من انواع البكتيريا بيطلع توكسين. التوكسين ده في منه انواع، التايب A اللي هو الكلوستريديوم بوتيولونيوم توكسين تايب A اللي هو بيتوزع او موجود في براند اللي هو البوتكس، ده ابروفد يعني واخد 3 نجوم ابروفد عشان يتم استخدامه في المايجرين بروفايلاكسس. بعد كده في اجهزه، في حاجه اسمها تنس ديفايس اللي هو ترانس كيوتينوس الكتريكال نيرف ستيميوليشن ديفايس. الجهاز اسمه السيفالي ديفايس ده. الجهاز ده يا جماعه زي طوق كده بيتلبس كده في المنطقه دي، فبيعمل ستيميوليشن للنيرف اللي هنا دي، فوجدوا ان ليه فعاليه في المايجرين بروفايلاكسس. ده الجهاز وشكل الجهاز وطريقه استخدامه. الجهاز ده على فكره ذكرناه في الاصدار الثالث من كتاب فارما جايد اللي نزل في 2013. الجهاز ده اتوافق عليه في 2014. يعني قد ايه كنا بنعمل ابديت في الاصدارات اللي فاتت، والجهاز خلاص الجهاز ده بقى ابروفد. يعني حاليا الجهاز ده ابروفد ان هو يتم استخدامه في المايجرين بروفايلاكسس. كده يبقى احنا انتهينا من موضوع المايجرين عامه، واتكلمنا فيه عن كل موضوعنا عن المايجرين. تعالوا بينا ننتقل الى نوع اخر من انواع الهيدك. بعد كده النوع الثاني اللي هتكلم فيه هو التنشن تايب هيدك، TTH. ده الموست كومن تايب من الهيدك او الموست كومن تايب من البرايمري هيدك. ده بيشار اليه ايضا الى اسم اخر هو الستريس هيدكس. النوع ده يا جماعه بيستمر، الكلمات بقى المهمه اللي تعرفها بقى، بيستمر من 30 دقيقه الى عده ايام. طيب الألم شكله ايه؟ بيبقى شكله عبارة عن band squeezing the head، يعني عبارة عن زي حد كده رابط دماغك من فوق بيشد بيها، بيشد جامد، يعني بيبقى محوط الدماغ من فوق، وفي زي ألم ضغط او ستريس او شد كده في المنطقة اللي فوق دي. طيب ممكن الألم ينتقل او يحصل له راديشن لمنطقة الأسفل الرأس والرقبة من الخلف. طيب الألم شكله ايه في الانتنستي؟ شكله او القوه بتاعته من مايلد لمودريت. الكلام ده دي كلها كلمات مهمه. طيب ممكن يبقى ليه علاقه ببعض الاعراض. طب نتكلم على البريفالنس. في دراسه اتعملت في 2013 عن التنشن هيدكس بتقول ان حوالي 1.6 بليون يعني مليار شخص عندهم الديزيز ده او النوع ده من انواع الصداع، بيمثل حوالي 20.8 من السكان. طيب في دراسات كتيرة اتعملت على الموضوع. ملخص الدراسات دي ان هو بيتراوح النسبة من 30% ل 78%. ده بالنسبة لمجموعة دراسات. طيب في امريكا دراسة قوية معمولة في امريكا بتوضح ان حوالي 88% من السيدات و69% من الرجال. الديوريشن بتاع التنشن تايب هيدك بيتراوح
ما بين مده اقل من 15 يوم ومده اكتر من 15 يوم. يبقى الاتاك هنا من 30 دقيقه ممكن الى اقل من 15 يوم او الى اكتر من 15 يوم. لو اقل من 15 يوم في الغالب بيقولوا عليها ايبيسوديك. ايبيسوديك هنا يعني فتره زمنيه اقل من 15 يوم. كرونيك هتبقى اكتر من 15 يوم. تعالوا بينا نتكلم على انواع التنشن تايب هيدك على حسب الاي اتش اس ما هي منظماه في 3 انواع. infrequent episodic يعني ايه؟ يعني عباره عن الصداع بيجي فتره اقل من اليوم في الشهر، يعني في خلال الشهر بيجي فتره اقل من اليوم. يعني كم مره في السنه؟ يعني اقل من 12 يوم في السنه. ده بالنسبه للانفريكوينت ايبيسوديك. في الفريكوينت ايبيسوديك ده بيجي اكتر من مره واقل من اكتر من يوم واقل من 15 يوم في الشهر في خلال، ويستمر الى مده 3 شهور. يعني في السنه اكتر من 12 واكتر من او يساوي 12 واقل من 180 يوم في السنه. الكلمات دي كلها طبعا والارقام دي مش لازم تعرفها، ولكن بوضح لك ان في تقسيمات للتنشن تايب هيدك، كل تقسيمه على حسب الفتره اللي بيقعد فيها الصداع عند الشخص في خلال اليوم وفي خلال الشهر وفي خلال السنه. طيب الكرونيك ده دي بقى لازم تعرفها، يعني الابيسوديك والكرونيك ان دي اقل من 15. دي الكرونيك دي اكتر من 15 يوم في الشهر بيفضل يعاني من الصداع وبيستمر معاه لمده اكتر من 3 شهور، والفتره الزمنيه اكتر من 180 او تساوي اكبر من او تساوي 180 يوم في خلال السنه بيعاني من الصداع. ده بالنسبه للانواع. طيب الدايجنوستيك كرايتيريا هنا هتعرفها عشان تقدر تميز النوع ده عن الانواع الاخرى. الشخص ده عشان اشخصه كواحد عنده تنشن هيدك تايب، ان الشخص ده لازم يجيله 10 حالات اتاك، وكل حاله تستمر من 30 دقيقه ل7 ايام. يعني لازم كده يجيله 10 حالات اتاك من 30 دقيقه ل7 ايام عشان اقدر اعمل له دايجنوستس فعلا ان هو ده عنده تنشن تايب هيدك. طيب الهيدك دي او الحاله والاتاك دي لازم يبقى فيها خاصيتين من الاربعه دول. اول خاصيه تبقى بايلاترال لوكيشن، مش ينفع بقى في نص واحد، لا في الناحيتين في الراس. الألم شكله ايه؟ شكله بريسنج او تايتنينج، يعني عبارة عن بريسنج ضغط كده او زي شد تحزيم شد كده في منطقة الدماغ، وما هواش بالسيتنج. الكلام ده مهم جدا، لانه لو بالسيتنج هنا بنتكلم بقى في ألم اللي هو المايجرين. طيب الانتنستي هنا من مايلد لمودريت. طب هل هو بيأثر على الشغل الروتيني بتاعه او الحركة اليومية بتاعته؟ لا، ما بيأثرش على الحركة اليومية. المايجرين كان ممكن ان هو يأثر. طيب في حاجة كمان عشان نكمل الدايجنوستيك كرايتيريا، ان هو لازم يبقى عنده الاثنين الاتيين. لازم يبقى عنده الاثنين الاتيين. اول واحدة ما يبقاش عنده نوزيا او فومتنج، دي حاجة مهمة جدا هتميز لنا عن المايجرين. طيب تاني حاجة ما يبقاش عنده اكتر من فوتوفوبيا واحدة او فونوفوبيا واحدة، يعني في كده عنده حاجة حساسية لضوء معين حاجة واحدة بس، او لا اما حساسيه لنوع معين، او مره واحده في جات له حساسيه صوت مره واحده. يبقى مش اكتر من مره واحده فوتوفوبيا او فونوفوبيا. طيب الباثوفيسيولوجي بتاعت التنشن تايب هيدك ما هيش واضحه قوي، ولكن بيبقى ليها عوامل زي الماسكولار والسايكوجينيك فاكتورز. هنا العوامل دي ليها علاقه ان ليه الموضوع له علاقه بحاجات عضليه او سايكوجينيك هي المسببه او الاساسيه او المسببه لهذا النوع من انواع الهيدك. ده بالنسبه للباثوفيسيولوجي. الكوزس اتعملت دراسات كتيرة عشان يوضحوا الكوزس، ولكن ما فيش اي دليل قوي يقدر يوضح الاسباب الرئيسية ليه او المسببات بتاعة التنشن تايب هيدك، ولكن وضحوا ان في بعض الحاجات زي الاستريس والانكزايتي والبور بوستشر والديبريشن. المانجمنتس عندنا حاجتين، الاكيوت اتاك والبروفايلاكسيس ميديكيشن. الاكيوت اتاك هيستخدم سيمبل انالجيسيك زي الاسبرين، ايبوبروفين، بارستامول، او ممكن يستخدم الانالجيسيك كومباينيشن، ودي بيتم استخدامها على نطاق واسع. البروفايلاكسيس ميديكيشنز التراي سايكليك انتي ديبريسنتس هي الاكثر استخداما في التنشن تايب هيدك زي الاميتريبتيلين والنورتريبتيلين، ومفيش اي ايفيدنس قوي يقدر يوضح لي ان النون سيلكتيف سيروتونين ابتيك انهبيتورز او البروبرانولول او البوتكس يتم استخدامه كبروفايلاكسيس ميديكيشن. ده كان بالنسبه لتاني نوع من انواع الهيدك. هننتقل الى ثالث نوع من انواع الهيدك اللي هنشرحها النهارده، وهو الكلاستر هيدك. ده يعتبر اخطر نوع من الانواع اللي بنتكلم فيها النهارده. الكلاستر هيدك هو نيورولوجيكال ديس اوردر بيتميز ان هو ريكارنت بشكل كبير، سيفير
one side في الهيد around the eye. دي كل المميزات الرئيسيه فيه. كان بيسموه هيستامين هيدك عشان يعني كان العيون كان بتدمع وبيحصل راني نوز فيه. في شويه اعراض اوتونوميك سيمبتومز بتظهر معاه زي ايه؟ زي العين بتدمع، في نيزل كونجستشن او راني نوز، بيحصل فيه انتفاخ حول العين، تدلي في الجفن. دي كلها اعراض هنعرفها. ومنطقه الاصابه زي ما احنا شايفين هنا كده، زي بالظبط كده حد مدي سهم في عين واحد ومخليها حمراء ومخليها تدمع وألم شديد في المنطقة دي أشهر منطقة ممكن يبقى فيها إصابة، أو ممكن يبقى التركيز كله في الألم في المنطقة دي أو المنطقة دي. والكلام ده طبعا في نصف واحد من الوجه. ودي المميزات بتاعه الكلاستر هيدك. البريفالنس بتاعه النوع ده انكومن، وفي حوالي 2 من 10% من البوبيوليشن، وموجود اكتر في الرجال عن السيدات. كان في الستينات بيقولوا النسبه من 6 ل1، ولكن حاليا النسبه من 2 ل1 بالنسبه الرجال، اكتر من 2 ل1 من السيدات. يمكن في كتاب البورد في 2015 ما زالت النسبه مكتوبه، يعني الداتا القديمه اللي هو من 6 ل1، ولكن حاليا الداتا بتقول ان النسبه من حوالي 2 الى 1. ده بالنسبه للبريفالنس. طيب الاي اتش اس كلاستر هيدك سب تايبس، الانواع بتاعه الكلاستر هيدك على حسب الاي اتش اس. في عندي الابيسوديك كلاستر هيدك، ودي ان الهيدك اتاك بتحصل في فتره زمنيه بتستمر الى مده 7 ايام الى سنه. تمام. وبيبقى في فاصل فتره الشخص ما بيجيلوش الاتاك فيها، اقل حاجه شهر او اكتر. ده بالنسبه للإبيسوديك. الكرونيك كلاستر هيدك ان الهيدك الاتاكس بتحصل في فتره زمنيه، الاتاكس بتيجي للشخص في فتره بتستمر معاه لمده اكتر من سنه بدون ما يحصل في فتره راحه، او ممكن الفتره تحصل ولكن اقل من شهر. ده بالنسبه للنوعين دول. يعني في منه نوع كرونيك مزمن مع الشخص في فتره كبيره، وفي نوع مش مزمن قوي بيظهر في الفتره اللي اتكلمنا عليها. ده بالنسبه للانواع السب تايب. طب تيجي نتكلم بقى على الدايجنوستيك كرايتيريا. عشان يتم تشخيصه لازم يجيله خمسة اتاك، تبقى سيفير او تبقى فيري سيفير. يبقى احنا ما عندناش هنا مودريت، سيفير او فيري سيفير، يونيلاترال اوربيتال يعني حول العين، او سوبرا اوربيتال يعني فوق الجفن، فوق في المنطقه دي كده بالظبط. يبقى اوربيتال او سوبرا اوربيتال، سيفير او فيري سيفير، كلمات كلها مهمه جدا جدا جدا. تمام. البين بيستمر ما بين 15 الى 180 دقيقه. على الاقل لازم يبقى الشخص عنده حاجه من السته دول. عنده conjunctival injection او lacrimetion، تدميع في العين واحتقان هنا في العين بتاعته، في الملتحمه بتاعه العين زي ما احنا شايفين كده، او دموع نازله كده. nasal congestion، احتقان هنا، او راني نوز زي ما احنا شايفين، احتقان في الانف او راني نوز. الايليد اوديما، انتفاخ في الايليد هنا. ده كله في ناحيه واحده. طيب ممكن يبقى فيه فاشل سويتنج او فور هيد سويتنج، زي سويتنج كده فوق في الجبهه من فوق، او مايوزس في العين زي ما احنا شايفين. لو ركزنا في الصوره هنا في مايوزس، هنا في العين عاديه، هنا في مايوزس. او توزس يعني ايه؟ يعني الشخص ده تدلي الجفن بتاعه زي ما احنا شايفين في الصوره، هنا في تدلي شويه في الجفن، وهنا ايضا الصوره بتوضح تدلي في الجفن. او يحس الشخص بريستلسنس، بالارق كده او الاجيتيشن. ده بالنسبه للست نقاط لازم يبقى على الاقل واحده منهم تبقى موجوده فيه. الفريكونسي بتاعت الاتاك ممكن تبقى مره كل يوم او ممكن تبقى 8 مرات اتاك في اليوم. الباثوفيسيولوجي، الاسباب الباثوفيسيولوجي هنا مش مكتمله الفهم، ولكن في ثلاث حاجات كده او اسباب رئيسيه. في ان الترايجيمينال نيرف بيحصل هو اللي بيعمل ديستريبيوشن للبين، اللي هو العصب الثالث ده بيعمل ديستريبيوشن للبين، او له علاقه بالسيركاديان كلوك، او له علاقه بالاوتونوميك. دي كلها حاجات بتوضح ان الموضوع ليه علاقه بحاجه من الثلاثه دول. يعني ده بالنسبه للباثوفيسيولوجي. تعالوا بينا نتكلم على المانجمنت. عندنا الاكيوت اتاك تريتمنت. عندنا اول حاجه الاكسجين. يعني ايه الاكسجين؟ يعني هيتحط له 100% اكسجين في ماسك نون ريبريسر فيس ماسك. لان احنا عندنا الماسك نوعين، في ماسك الواحد بيتنفس فيه وياخد النفس فيه والاكسجين شغال فيه. لا، الماسك الثاني اللي هو ما هواش التنفس فيه شغال، وبيبقى معدل ضغط الاكسجين 12 ل 15 لتر بير مينت لمده 15 ل 20 دقيقه، بيعمل ريليف للاتاك من 50 ل 85% من البيشنتس.
ده بالنسبه لاول حاجه. تاني حاجه تريبتانز اللي هي السبكيوتينوس او الانترانيزال سوماتريبتان او الانترانيزال زولمتريبتان، الاثنين دول افكتيف جدا. اما الاورال فورميوليشن وجدوا ان هي ما هياش افكتيف بشكل سريع، ولكن الحاجه الوحيده اللي افكتيف في دراسه اتعملت هو الاورال زولمتريبتان. ده بالنسبه لعيله التريبتانز. في حاجه ثالثه الانترانيزال ليدوكاين. الليدوكاين بجرعه 20 ل 60 مللي جرام كنيزال دروب او سبراي، او ممكن اللي هو الواحد مللي في 10 الواحد مللي في 10 هنجيب 1 مللي من سوليوشن في ليدوكاين اللي هو 10% ليدوكاين، هيتحط على قطنه ويتحط في القطنه دي تتحط كده كانترانيزال كده في الانف، يعني النقطه في الناحيتين لمده 5 دقائق بتبقى افكتيف. في دواء اخر هو الاوكتريوتايد. الاوكتريوتايد ده هناخده في جزء الهرمون، ده بيعتبر كده بيعمل انهبت للجروث هرمون، او ليه هو بيعتبر انالوج لهرمون اسمه السوماتوستاتين هرمون، بيعمل انهبت للجروث هرمون. وجدوا فعاليته عند حقنه سبكوتينوس 100 ام سي جي كتركيز سبكوتينوس بيتم استخدامه. الكلام ده كله اتبنى على تجارب اتعملت، ولكن ايه اللي بيحصل بالظبط محدش عارف. طيب البروفايلاكسيس ميديكيشنز، الفراباميل بالجرعه دي بيتم استخدامه. السترويدز زي الاورال بريدنيزون بيتم استخدامه، ولكن مش هيستخدم لفتره كبيره، لا هيستخدم لفتره وبيحصل له جراديوالي، بيقف تدريجي، بيستخدم لفتره من 10 ل 12 يوم على لغايه لما نلاقي في دواء عشان يستخدم كبروفايلكس. يعني استخدامه فقط كشيء مؤقت، او بيتم استخدام حقن البيتا ميثازون بيتم حقنها في منطقه الرقبه من الخلف. طيب الانتي ايبيليبتكس زي الفالبرويت او التوبايراميت وجدوا فعاليتها. الميلاتونين بيتم استخدامه ايضا وجدوا فعاليته. ده بالنسبه للبروفايلاكسيس ميديكيشن في الكلاستر هيدنج. تعالوا بينا نتكلم عن شويه انواع خفيفه كده، وهنعمل تجميعه بسيطه للانواع اللي اتكلمنا عليها عشان نعرف التشخيص ونلم المعلومات في دماغنا. تعالوا بينا هنقول نوع كده هنتكلم عليه، في انواع اخرى كده هنتكلم عن شويه انواع كده. النوع اللي هو نيو ديلي بريزيستنت هيدنج اللي هو NDBH. النوع ده نوع من انواع البرايمري هيدك. النوع ده بيحصل فجأة، وغالبا بيحصل مع الناس اللي ما عندهمش هيستوري من الهيدك. الدايجنوستيك كرايتيريا بتاعت النوع ده ان النوع ده يا جماعه من الانواع المزمنه. كان قبل كده بيسموه الكرونيك، نوع كرونيك، ما هوش الاسم ده يعني جديد لما عملوا السكند اديشن من الكلاسيفيكيشن. النوع ده يا جماعه بيظهر عند الشخص الانست بتاعته في خلال 3 ايام كانست، وبيفضل مستمر معاه لمده اكتر من 3 شهور، كل يوم كده بيجي له. لذلك سموه نيو ديلي بريزيستنت هيدك من الاسم كده. تمام. عشان نعمل دايجنوزس ليه على الاقل لازم يبقى 2 من الاربعه دول بايلاترال لوكيشن، يبقى بايلاترال. النوع الالم بيبقى بريسنج او تايتنينج، ما هوش بالسيتنج. الوحيد اللي بالسيتنج معانا كنا اتكلمنا عليه هو المايجرين. طيب المايلد المودريت دي الانترست بتاعته ما بيعملش مشاكل مع الروتين فيزيكال اكتيفيتي بتاعته. طيب لازم على الاقل برضو يبقى في الاثنين دول، لازم يبقى الاثنين دول موجودين، ما يبقاش اكتر من فوتوفوبيا او فونوفوبيا او مايلد نوزيا، ما فيش سيفير نوزيا، ما فيش فوميتنج. طيب وجدوا ان 30% من الناس اللي عندهم النوع ده بيحصل لهم اونست من الهيدك. يعني الهيدك ده بيجي لهم مع الانفكشن، لما يحصل لهم انفكشن او فلو لايك إلنس، يعني لما يحصل لهم حاجات كده شبيهه ب لما يجي له نزله برد او انفلونزا. 30% منهم وجدوا ان دي حاجات بتعتبر كتريجر ليهم ان هم بيجي لهم الاتاك. تريتمنت بتاع النوع ده مفيش علاج وجدوا فعاليه ليه لاستخدامه في النوع ده، ولكن الدكاتره المتخصصين بيستخدموا الادويه بتاعه الكرونيك مايجرين، لان النوع ده من انواع الكرونيك، فالادويه اللي بتستخدم في الكرونيك مايجرين بيتم استخدامها، ولكن مفيش علاج محدد للنوع ده. ده بالنسبه للنوع اللي هو نيو ديلي بريزيستنت هيدك. في نوع اخر حابين نتكلم عليه يمكن مشهور شويه، النوع السكندري، نوع من انواع السكندري هيدك، ولكن ليه علاقه بالحاجات اللي في الوجه. يعني ايه الحاجات اللي في الوجه؟ يعني الجيوب الانفيه، الاسنان، مشاكل في الاذن، التهابات في الاذن، التهابات في البق، التهابات، اي حاجه في الحاجات دي كده لما بيحصل فيها مشكله كبرايمري بيحصل سكندري هيدك. ده النوع اللي بنتكلم عليه. طيب من اشهر الانواع دي هو الساينس هيدك. الساينس هيدك ده نوع من انواع الصداع بيجي نتيجه السايناتس اللي هو التهاب الجيوب الانفيه. وعلاج الانواع دي عامه، وفي ايضا نوع مشهور اللي هو واحد ما عنده مثلا ابسس في اسنانه او في ضرسه،
بيبقى عنده ابسس في ضرسه ويعمل له صداع جامد، او الم في الضرس عامل له صداع. لا، انا عشان اخلي الصداع ده يتشال محتاج ان انا اعالج المشكله، اعالج الجيوب الانفيه، اشوف اللي يروح لدكتور اسنان يديني انتي بيوتيك عشان الابسس، ويحاول يشوف لي مشكله للضرس ده عشان يقدر ان هو يحل لي مشكله الصداع. يبقى في هنا مشكله بتواجه الناس دي اللي هي الصداع اللي هو السكندري. ده بالنسبه للنوع ده. طب نفترض ان الناس دول عملوا المشكله وحلوها، اللي هي المشكله الاوليه وحلوها، وما زال الصداع مستمر وما تحسنش لمده شهر، قعدوا شهر مفيش تحسن، يبقى هنا الصداع ده هو بريزيستنت هيدك، ليه ميكانيزم تاني غير اللي بنتكلم فيه، يبقى ما هوش اللي احنا بنتكلم فيه ده. ده بالنسبه لي النوع اللي حبينا نتكلم فيه قبل ما ننهي حديثنا على الانواع. تعالوا بينا نجمع الموضوع في دماغنا. هنعمل ديفرنشال دايجنوزس لانواع الهيدك المشهوره اللي اتكلمنا عليها. عندنا 3 انواع مشهورين قوي قوي اتكلمنا عليهم: المايجرين والتنشن هيدك والكلاستر هيدك. على فكره كان ممكن ان احنا نتكلم عن موضوع الهيدك ده بسلايد زي دي كده، والناس جمعت الهيدك والموضوع خلص وكده بدون تعمق وشرح اللي احنا قلنا عليه، ولكن صدقوني الموضوع ما هوش بالبساطه دي. يعني الموضوع بتاعنا النهارده ما هوش ببساطه ان احنا نقدم السلايد دي لوحدها. تمام؟ يعني نفهم الاول ونعرف، وبعدين الداتا ان احنا نحفظها ممكن نلمها بكل سهوله، بس اهم حاجه نبقى عارفين المعلومات بشكل كامل عشان ما نستهترش بالامراض اللي احنا بنتكلم عليها. لان كون ان انت لما تبسط المرض وتعرفه بشكل بسيط فانت ما عندكش المعلومات الكافيه عنده، ففي اخطاء كتيره جدا انت ممكن تخطأ فيها من غير ما يبقى عندك العلم بالكلام ده. ممكن ان انت تخطأ بدون العلم، تعمل حاجه غلط بدون علم بيها، لان انت خدت معلومات غير كافيه. فلما عندك الداتا كامله فانت عندك دماغك نفسها كبرت كده، وبقى عندك تعامل ناضج مع الديزيز. ده اللي انا عايز اوصله لك. تمام؟ طيب بالنسبه للمايجرين والتنشن هيدك والكلاستر هيدك، البين ده بالسيتنج ستروبنج، ده بريسنج تايتنينج. على فكره الكلام ده يعني واضح، ده نبضي وده ضغط او حزم او شد كده، زي شد كده في منطقه الدماغ. كل منطقه فيها البرين الالم موجوده. يعني الصداع النصفي هنا الاشهر انه يبقى في النص، ممكن يبقى في الناحيتين عادي. طب هنا بيبقى في المنطقه دي. طيب هنا بيبقى شارب مركز حاد زي سهم كده، زي نغز كده في المنطقه دي. ده بالنسبه للكلاستر هيدك. الانتنستي بتاعت البين مودريت لسيفير، مايلد لمودريت، سيفير لفيري سيفير. الكلام ده وضحناه طبعا. الديوريشن من 4 ساعات ل3 ايام، من 30 دقيقه لسيفرال دايز، اللي هي بنقول عليها من اقل من 15 يوم او بعد ال 15 يوم، سواء كان ابيسودك او كرونيك. هنا من 15 ل 180 دقيقه. اللوكيشن يونيلاترال زي ما احنا شايفين في الصوره، او بايلاترال. هنا بايلاترال، هنا يونيلاترال، وبيبقى مركز في منطقه الاي. الاورا هنا ويز اورا او ويزاوت اورا، هنا ويزاوت اورا، هنا ويزاوت اورا. النوزيا والفوميتنج هنا فيري كومن، هنا نو، هنا نو. هنا بالنسبه للفوتوفوبيا والفونوفوبيا فيري كومن، هنا نو مور ذان 1، هنا نو. ولكن في حاجه تانية بيبقى فيه راننج نوز وفي دموع. هي دي من الحاجات المشهوره. كده يبقى احنا لخصنا الموضوعات بتاعت حلقتنا النهارده بشكل بسيط شويه. قبل ما ننهي حلقتنا، في حاجه اسمها انالجيسيك ريباوند هيدك، يعني في نوع من انواع الصداع بيجي نتيجه استخدام الانالجيسيك، ومش الانالجيسيك القويه، خاصه الناركوتيك انالجيسيك. في ناس كده بتستخدم انواع من انواع الانالجيسيك بيجي لها صداع ناتج عن ان استخدامها للانالجيسيك. وهنا الصداع ده بيبقى كرونيك، وعلاجه ان الشخص ده يعمل ويزدرول للانالجيسيك اللي بيتم استخدامها مع استخدام ادويه بروفايلاكسس. دي كان معلومه كده لنوع من انواع الصداع حابين ان احنا نعرفه. كده يبقى احنا انتهينا من حلقه النهارده. اتمنى ان الحلقه تكون عجبتكم وتجميعه الحلقه تكون عجبتكم. كده يبقى احنا انتهينا من جزء نيورولوجي. ان شاء الله نتقابل في اخر جزئيه معانا في جزء السي ان اس، وهي نتكلم عن السبيسيفيك ايجنتس. ان شاء الله اشوفكم في حلقه جديده. كان معكم دهشان حسن دهشان، استودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.